نقصروا في والحمد واحد ال room. لله. عندنا واحد زوج سوايع حنا نقصروا في ال room لهيه. مع من؟ فوضيل، جمال، عبد النور، عبد القادر عيبه، منير تيجاني، وحسمادي، زهير. مقبيله كي خرجت انايا. ايه، كي خرجت قصرت مع رشيد ومن بعد استنيتك ما جيتش، رحت la room. اه روح انا اروح باش ندخل الفريش تاعو ونغطيه دقيقة. روح. حسنه. دير دير دير، معليش. السلام عليكم، مساء الخير عليكم. اليوم الغرفة فتحناها retard parce que كانوا يقصروا في ال privé جماعة، هكذا باش نبدلوا شوية، هذا ما كان. مرحبا بكم، اللي حاب يدخل يقصر، إن شاء الله كل مواضيع نقصر، أي موضوع، شوية قصرة. اليوم جمعة، غدوة الناس ماهيش خدامة، la plupart يقصروا. على الخير فوضين. ماشي انا، ماشي انا. واش السلام فوضيل؟ عليكم. سلام، صحة فوضيل. ما رانيش لا لا. clandestin. كاع normal. اي bien. صافي، مسكين من قبل ويصوني لي، على بالك مقلق كاع حاب يقصر. إيه، parce que قال لك غدوه نجيب l'information ولا مش عارف على الاخر. دوك صافي، وراك يا صافي. ولا الدخان فوضيل. شعل عفرنا طاهر، صباحكم. صباح خويا العزيز. لاباس وانت؟ ها. انا نحوس على les écouteurs وين درتو، يا روح انت مزيان دروشه. السلام عليكم. ما وخرجوا وخرجوا، انا نحوس على les écouteurs، يا روح تو هاي وين رميتو ما شفيش. أو كاين زوج هنا، الا حبيت نباسي لك واحد. صاي لقيتو خلاص. هاي خلاص. هاي خفت خف خف. كي راهي دايرة وهران؟ سلام. هادي لا très bien والله، الحمد لله ما فوضيل خويا. الحمد لله. لا الحمد لله. هذيك النهار قلت لحسن قبيلة، قلت له هذيك تاع خويا خو عيسى محمد، عجبتني تاع la magique يا خويا، ماذا بيا ندير la magique، نخدم على روحي في وهران. نجيبوا لها النهار تاع الصباح، تاع ماشي في الليل، تاع ولا حبيتي ديرها دوكا. أو لازم نكونوا واجدين، لازم نكونوا واجدين نتبعوه باش نتعلموا. و de préférence خويا حسن غير VIP. شوف تعرضهم نتايا ماشي live. نتايا، شوف نتايا. مليحة هذه، مليحة هذه. كاع حبوا هذو طراطق. ماذا بينا نكشفوهم باللي هادو اللي يقولوا السحر غير خفه اللي ما كاش منها. وثاني نديروا يوسف من الداخل تشوفوه normal، بصح الناس تاع برا نديرو كبير، غير يوسف هو اللي يورينا وحده، ما نديروش معانا، يوسف هو الكبير وحنا صغار، تخرج شابه للدراري صغار باش يشوفوه bien. يا ودي انا تحير الكبار اللي يحيروا الصغار. اما نديروهم اسمع كاع خلاص. صغار صغار. دوكا ولادي عمران وجاليه، عمران قال لي دير لي عفسه. قلت لهم قريناها في الفيزياء وال chimie مع الاستاذ زكراوي الله يذكره. زكراوي نعم. طلع كي تحرك الاكسجين واش يصير كي تحط حبه ابيض من الفوق؟ تدخل لداخل. شافها عمران، اوه قلت له هذيك توصل لل collège ان شاء الله، لا كانوا يديروا لكم حصة تشوف تتعلم، داخله كاع فيها العاب بالكيمياء بالفيزياء بالرياضيات، داخله فيها حساب كلش. très bien. Non كان باش نخدموا على روحي، نخدموا على روحتنا في وهران، نخدموا على روحتنا. لا لا في وهران هبلتهم خاطر انايا في وين؟ في 19 جوان، تاع 19 جوان، واحد la cité en face cité سوناتراك هذيك، ولا cité واحد la cité en face cité نافطال. Total سوناتراك en face stade 19 جوان. كاين bâtiment واحد ثلاثة ولا اربعة هكذا. يعطيك الصحه. خطره حكموا les contrôles la police في رايح front de mer باش نروح لتماك، تماك وين كاين الحمري، كاين الحمري شغل. حكموا لي la police contrôle تاع les papiers، عطيت لهم carte d'identité، قراو المحمديه، كانت 8 تاع الليل. قال لي وين تسكن؟ قلت له في المحمديه. قال لي واش جابك انت في المحمديه؟ عندك المحمدية تاع معسكر. Exactement. قلت له لا، المحمدية تاع Alger، جيت عند فاميلتي هنايا. شحال خطره يغلطوا فيا انا كي راح نجيب l'acte de mariage تاعي يديروا محمديه، يقولوا لي يا ودي محمديه الجزائر العاصمه، نقول لها شوفي، تقول لي c'est vrai، يكتبوا لي معسكر والله. معسكر، يحسبك معسكر. معسكر. واحد خطره قبضني بوليس في ال pont تاع Saint-Maison، هذاك اللي يدير les pas واللي يجيب تاع Saint-Maison هذاك، قبضني police barrage وانا كنت نسوق بالبليغه، شاف 31، يما بديت نهضروا الوهرانيه. قال لي وين تسكن؟ قلت له نسكن في بيتي. قال لي شراك داير هنا؟ قال لي تشانغ. قلت له الله غالب صاحبي. قال لي هكاك مزيان جيت وليت بيتي طرمون نحلك وردك. هذه مليحة، هذه شابه طاهر. والله العظيم. نعم شكون؟ انا اغرق الباب، بس اغرق، دير passe وارق الباب. معليش روح روح، عم يقصروا الجماعة لا. عبد القادر. تاع خويا وراهم الاخرين وراهم. عم يصلوا على ضربه، حبوا يدخلوا الجنة على ضربه. كاع ما على بالهمش باللي عزرين كيستناهم بلاشين، ما كانش يدخلوا على ضربه. عزرين يجيب لي فيت هبت فيهم العظيم. صح هبلنا. شكون هذا اللي كان معاك؟ ما عرفتوش. طاهر بيلاس. يسكن باطمه جديدة. او هنا ولا في الدار؟ هو وليد ليدي بصح راهو في وهران. اوكي وليد ليدي ما نعرفوش. هاوليك هاو طاهر. سلام طاهر. سلام. ما عرفتوش. طلع وانا انت هبط راسك، طلع راسك شوية، كم هبط راسك. انايا؟ ايه مانيش نشوفك، شوف غير النواظر. لا غير صح. والله النواظر كاع شفتهم وجهي ما شفتوش. ما شفتوش، ما شفتوش قربي ما شفتوش. هبط تليفون شوية à peine برك بالك، انا نشوف فيه normal. Très bien. هكذا نشوف شمالي، كان نشوف النواظري، كان نشوف كلش درك. درك طلعوا هكا عاود هبطوا. بارك الله كذا مليح. لا مليح هكذا راني نشوف 10 sur 10. خلاص كمل انا يا عاود زاد هبط، عاود زاد هبط، زاد هبط. شحال رجع هو التليفون بعيد عليا، راني ناكل. بصحتك بصحتك. قلت لك حسن كم عيط لي وليد روح غطيني، روح دير لي تعرف les enfants تاع غطيني، فهمتني مغطى دير هذه. احكي لي حكاية. انت واش من عام زايد خويا العزيز باش نعرف، باش الا تعرفني ولا واش من عام زايد؟ انا 65. ما شكيش تعرفني، ما انا بالك انا كبير عليك شوية، انا زاد في 61 هذيك بالك ديما بيناتنا 4 سنين ولا؟ ايه بصح 4 سنين كي كنا حنا صغار شغل، كي كنت انا نقول له 21 سنة ما تعرفش اللي عندهم 15 سنة ولا 16 سنة، فهمني؟ كي تكبر باش تخلط شوية. باطمه قديمة. La famille تاعكم واسمهم؟ بيلاس. او l'école تاعنا مسميها l'école. واش من l'école؟ ما يشفادوش، impossible. L'école تاع les deux، تاع les deux. محند بيلاس ما يشفادوش، يعرف كرة نور الدين. محند بيلاس. ما شفتش علاه حتى الحومه بالذل واسم ديك الدامو تاع البنات. كاين زوج، كاين كرات les deux، كاين بيلاس. ماشي مسموحين تبان. لا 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 لا، قسموه في زوج، قسموه في زوج. لاباس لاباس الحمد لله. اوكي انا عم بالي اسمه حي الكثبان. لا لا ادخل ادخل، كرات نور الدين والاخر اسمه بيلاس محند. وعلاش سموه بيلاس عليكم انتوما؟ على جدي شهيد الله يرحمه. الله يرحمه ويسعده. ايوه. وعمتي قرات كاع صحاب اليدين تما، يقول لك حسن يعرفهم كاع، عمتي كاع قراتهم صحاب اليدين. نعم. ما نعرفهاش انا هذه واسمها؟ بيلاس. بيلاس بيلاس. اوكي ما شفيتش انا كي قريت تماك كانوا غير ما بناوه هذاك المسجد. صافي صافي. ادخل ادخل ادخل. كي كانت خالتي سخرية الله يرحمها. الله يرحمها، تشفالها، الله يرحمها مسكينه، والله فكرتني فيها على بالك، الله يرحمها مسكينه. لا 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 لا، بنتها زاهيه. راجلها تفالو، راجلها عمي. يعطيك الصحة، هذيك اللي عندها شغل في وجه هذا. voilà هذيك. خانات. يعطيك الصحة. هم هذوك. كانت شوية كاع الناس. ايه c'est vrai، مجيتكم هذوك عباك، مجيتكم، مجيت بعين بوسي وذوك جوايع. خويا ما خد زاهيه فؤاد. ايه. وانت واش داك الوهران دوكا تخدم تما؟ رحت accident ولا؟ لا ماشي accident، لا لا. واش داك الوهران؟ انت تزوجت انا مع بنت عمتي، ريحت هنا normal، عطاونا logement قعدت. مليح مليح مليح، وهران شابه يعني. بصح tôt ou tard Alger Alger، les deux les deux. اختار. السلام عليكم. ايه حنا شغل صحاب ليدين، شغل ولاد بلادنا، حنايا شغل بلادنا، تروح تعاود تولي تما parce que كبرنا تما. ما تقدرش، ما تقدرش. انا شغل قفلت شغل 20 30 ans درتها تما و 20 ans درتها هنايا. انا 20 ans، انا 20 ans درتها تما. سير العبد الاخضر، سير الاخضر، سير. الله العظيم. درت 20 سنة في رحت للغربه تما 19 سنة. 19 سنة خرجت من، رحت للعسكر، من العسكر رحت l'étranger 21 سنة. كي خلاص لي كملت العسكر جيت ديرها. alors 19 سنة، عقب 19 سنة في ليدين. واش من l'année طلعت عبد القادر؟ او يسقسي فيك صافي. او في 83. هذيك هي. ما يطلعوا لي la génération هذيك. اودي انا صافي يعرف، صافي يعرفني، يعرف وين عرف. انا صدي يوسف حمادوش، باشان، اسماعيل، علي الروجي، حميد مرزوق، فوزي تيجاني، كنا واحد راحوا في la même période. رزقي كريك. رزقي كريك. انا رحت قبلهم كان اللي راح قبلهم كانت l'équipe تاع باشان وزيتوني. non باشان انا جيت قبله، باشان انا باشان الكبير. زيتون لا لا، باشان الكبير انا جيت قبله. زيتوني. Il y avait des familles، c'est des frères، des frères باشان، les اتو، les من بعد mais اسماعيل هو اسماعيل جا في 83 اللي جا هكذاك في سبتمبر ولا جا مع رابح، نشفالو مع رابح تاع. انا نشفى طلعت 85 و 86 كانوا la génération، كانوا déjà anciens. الاخضر. نعم oui الاخضر. دوك نحكي لك حكايتين. en 85 رحت لبالما دو مايوركا، ما قلتلهمش كاع بني رايح لبالما. الشيخ بابا رحت باش نقعد صاي، باش نقعد، باش نقعد يا ربي. ضربت واحد الشهر هذاك الوقت، وهذاك الوقت كاين تليفونات، وبابا حوس على التليفون في l'annuaire les hôtels تاع بالما. والله غير جبدني الاخضر، مع كان بابا كيخدم BTT، جبدني قال لي والله ما تجيش، والله ما تجيش غتدخل البلاد هذه. parce que انت هضرت ما عندكش دراهم، هضرت باش يخلصوا هنا في الجزائر la communication تاعك. والله العظيم. ايه لا يحكم، والله لا يحكم le nom تاع l'hôtel يجيبك normal، ماشي حاجة. والله 85 قال لي والله ما تخش الدار، والله ما تجي للدار. قلت صح. طاهر دقيقة، اسمح لي دقيقة بك. حسن بوجمعه ويسلم عليكم، قيدوره يسلم عليكم. والاخت الكريمة قالت لكم راكم كاع راكدين، تقول دار الشيخوخة. la retraite، la retraite، la retraite. والله غير عيينا. لا لا ماناش راكدين، غير واحد غير صف صافيري راه راكد. لا لا غير عيينا. انا la première fois اني في salle à manger واسمو راكو كاع قاعدين. والله غير عيينا، هي اللي راهي راكده بالك. عيينا من المشاكل تاع ديدين، عياونا على بالي. رانا حسن des nouvelles على محمد كاسي de nouveau. الاخضر اليوم قصرت مع صاحبه صباح بكري موتو كاع مسكين. واش هضر مدنا les informations باينة دوكا. انا ما نسقسيش ولاد ليدين، السيد هذاك اللي قدامه اللي يخدم معاه واللي ساكن معاه راهو ثاني français، قال لك ان شاء الله كي تكون حاجة جديدة نبعث لك direct ال message، direct ال live باش يسمعوا ولاد الحومه ان شاء الله. قال لك واش كاين غير الخير. واش كاين ماري؟ ما سمعتش انا. واش ولاد حومه اللي توفى محمد تباريتان. تباريتان. OK. هذاك والله غير حتى expliquaو لي نعرف باباه الله يرحمه. باباه يتشبه باباه، يتشبه باباه الله يرحمه، يتشبه باباه. كان يلبس واحد الشونغاي و tricot blanc سندالة، كان شغل بلدي. هو خلاص. من بعد باش كي حكى لي عليه واحد زهير هذا ثاني ما باش عرفت شكون vraiment. لا الطفل ما نعرفوش، الطفل ما نعرفوش، نعرف باباه. باباه ما ماتش، حي مازال حي الله يعلم، مازال حي باباه. ما مازال حي، مازال عبد القادر مازال. وهذا حسن اللي مات في الانجليز ياك حسن. نشفالو باباه، نشفالو. مات في الدار، داخل الدار مات، تلقاه ميت صاحبه. وحده marié ولا في célibataire؟ célibataire الله اعلم، والله الله اعلم célibataire، الله اعلم، يا الله اعلم célibataire. والله كان مريض مرض حسن. كان مريض. طاهر السيد درت معاه فيديو دوك نبعثه لك وسمعوا، والله غير عنده l'allergie من الجزائر. قال لي في صدرو يغرغر، يديق عنده غرغره في صدرو ويعطس بزاف كي الغبار ولا يعطس. قال لي هذيك يعرفوا يتكيف ثاني، يتكيف ثاني، يتكيف. هو يخدم في la boulangerie و apparemment على بالك مع الفارينه زادت له في la boulangerie oui. اما une allergie مع la farine وعندها 17 يوم اللي حكم، عنده 17 يوم اللي ضربته الكورونا، حكمته positif. يا 17 يوم هو يسعل. واحد فرنسي ساكن معاه في ال chambre، فرنسي طبطب في الظهر، محمد وجد يقربع كي ينوض يصلي في الظهر. فرنسي هذاك النهار ما قربعش محمد، بداو يطبطب له في ال chambre تاعو، força الباب شوية لقاه مسكين. والله ما على بالي. قال لك ولا هبطوه ولا مازال؟ هبطوه؟ non non non، قال لك جد شوف ولاد حومه قال لك سمانه، mais السيد officiel قال لك انا نقول لكم انا ما نسمعش ولاد حومه هذيك القيل والقال، لا ما يعرفوش، كل واحد يغيط لك c'est mieux نconfirmer واحد اللي يكون قدامه. هاي قال لك راهم كاع متهضين فيه، راه في واحد البلاصة مدلنا اسمها وجمعوا له كلش هذيك، الحمد لله. قال لك كلش وسواه، mais كي تكون حاجة يتليفوني لي يديرها live هو يهضر. هذا ما en principe يهبطوه gratuit حسن، ما كاينش دراهم دوك ça y est. كاين واحد les filles صغار، كاين واحد les filles صغار من 1000 تاع mais الحاجة الكبيرة كاع c'est le gouvernement تاع الجزائر l'ambassade 500 وشي، هذا ما كان 500 وشي حاجة صغيرة les papiers، الحمد لله les papiers هذا ما كان. non non قال لك واسينا كلش هذاك السيد ماشي. دوكا راهي الحمد لله، دوكا راهي المشكل ال problème تاع الطيارات ما مشي يروحوا. alors لو كان زعما مع les voyages تروح بالخف، جاب لي ربي وكان لازم private كيما يقول لك private jet باش يدوه الطيارة privée باش الله اعلم باش كاين الكارغو OK يجيبوا لي الشركة يجيبوا بالك كما ال cargo OK ما عنديش vraiment معلومات في هذه الحوايج، بالك les cargos voilà. المشكل وراه ما كاينش الطيارات بصح راهم يجوا les cargos. اي OK صح، ما خممتش انا على هذه تاع les cargos هذه، ما خممتش عليها. محمد راح يبطاولوا شوية ماشي بزاف. كي هضرت مع السيد في ال privé من قبل ما طلعتو live، قال لي ما عندوش كوارط على بها تشد شوية وقت ماشي بزاف، mais تاع l'ambassade دار محمد الله يرحمه ويسع بعثوا له كوارت l'ambassade راهم يجروا على الكوارت rapide باش يديروا plus vite possible. لو كانوا عنده كوارت وما حكمتوش الكورونا يهبط plus vite possible، mais المشكل الكورونا لازم يفصحوا كيما يقول كي l'autopsie فيه parce que ما دخل دار في دارو مات، ما ماتش في l'hôpital. فيها كان investigation كيفاش مات، يشوفوا نعم. كيفاش مات، اذا ما ماتش في السبيطار لازم يديروا عنده ثلاثة حاجات اللي شداتو. premièrement مسكين ما عندوش les papiers، deuxièmement ما دخل الدار لازم يكونوا زوج طبات باش يسينيو عليه، و troisième الكورونا. كي تكون كورونا toujours بنادم يبقى le temps اللي ابا كي ينحوا كاع كيما يقول باش يبعثوا البلاد لازم يكون صالح. الله يرحمه. هذا ما كان. حنا واش نقولوا؟ ربي يغفر له ويسع عليه وخلاص. واش نقولوا؟ ربي يرحمه. الله يتبه وعلى كي الله يرحمه. الله يصبر عليه ان شاء الله. هو تهنى من هذه الدنيا اللي غيدوني بزاف، يغيدوني الفاميليا يغيدو بزاف. عنده الله يصبر الام surtout يماه باباه هو les plus proches عليه. هو الكبير مسكين، عندها زوج دراري، هو الكبير. تقيسها بزاف بزاف. surtout محمد غير كيما راه حسن ما قعدش بزاف فرنسا. فرنسا في الانجليز. في الانجليز. فرنسا ما قعدش، قعد عند جاز عند نبيل، قعد واحد 15 jours، قعد في باري 15 jours عند نبيل الله يعلم، واحد كاين 15 de jours ومن بعد قطع. دوكا عنده واحد شحال، واحد 10 14 هكذاك ملي راه. تعرفوا انت فوضي normalement، جار تعرفوا normalement. انا كبر ما تعرفوش. ايوا قرا معانا ويسكن مع فوضي، كيف ما نعرفوش؟ ايوا راهو فوضي في plaquage تاعكم انتم. انا ما نعرفوش. ما deuxième étage. ما زادش كاع. من بعد كي قالوا لي شكون عرفت باباه. تشبه باباه الله يرحمه، تشبه باباه كراشي. هو انا عرفت باباه انايا. باباه كان شغل يريح في الحومه بزاف. معروف gendarme toujours يعيط عباك شوية. ولا derniers temps كان مريض يمشي بالعكازه هذيك ويبواطي. معلق. il est fatigué صح. الله يرحمهم ويوسع عليهم ويوسع. ومازالهم يسكنوا في ليدين هما. مازالهم. يجيبوها عبد النور اللي كانت عند كورونا عنده 19 سنة والله. قالك عبد النور عنده 19 سنة في الانجليز، والله ما على بالي هكذا نقولك صح. سبحان الله العظيم. ايه دوكا يا عباك la génération تاع ليدين كبروا في الانجليز ما تنجمش تعرفهم كاع، surtout انت راك في سكوتلاند. والله العظيم انا ما على باليش، انا ما على باليش قسما بالله. la plupart نشوفوهم احنا اللي نتلاقاو بهم la plupart في رمضان كاع يجي يشروا الزلابيه والقلب اللوز. يا عبد القادر انا واش قلت لهم؟ هذه la room avant كي فتحناها واش قلنا؟ هذه la room مخدومة ولات حومتنا، اللي راهم في اليدين واللي راهم في المهجر، مهجر مهما كان، les anciens les nouveaux، باش يتلاقاو واحد اللي محتاج. مليحة هي تسمع كما نقول لك هاد التليفونات هادوما ولا اليوتيوب ولا الفيسبوك هذايا دار بزاف progrès على الناس. ما ساعات الناس نتايا يسكن في الالمان ولا في الماريكان، كما انا عندي صحابي في الماريكان، عندي صحابي في كندا، فرنسا، ما هنايا برك. او ماريو ما شفتش كاع هنا في الانجليز، non ما تلاقيناش انا. jamais تلاقينا، jamais. ايه شفت ما تلاقاش بالناس كي تحك سيره الناس ما تخرجش من الدار، ما تريح بزاف. ما في الانجليز avant ما jamais تلاقيت بعبد القادر، ما نشوفو. انا نعرف عبد القادر، نعرفو بكري، نعرف ال visage تاعو très bien بكري، mais دوكا تبدل. بكري نعرفو من البعيد. كنت نقرا مع خوه رضا الله يرحمه، toujours رضا الله يرحمه. انا دوكا كي نهبط الليدين ما كان ماشي القدم شوية، ما نعرفش الناس. احنا وما نعرفهمش تحوس انت عبد القادر، انا وما نعقلهمش des fois. هذه quatrième génération اللي عايشه في عباك عبد القادر. انا كي نهبط الليدين عباك وين نريح؟ كي نهبط الليدين نريح قدام كيوسك جواه 6 باش نعرفهم كاع. على 6 يبانوا لي كاع. انا ثاني نريح مع روماني ونزهار وكاع، ولا نريح عند في القهوة تاع موح الروجي هذيك، ولا نريح مع صحاب الطاكسيات هذوك les minicabs هذوك كيما ماما. اسمحوا لي دقيقة، les commentaires واحد وزعف، شحال يزعف. حميد جناوي السلام عليكم، دوك نشتك حميد اسمح لي. حميد قال لك محمد تاع باريتان عنده 20 سنة الله يرحمه، 20 سنة OK. مالك قال لك 19 سنة، قال لك 19، هذيك هي بين 20 19 ما يهمش. رانا نقراو les commentaires. حميد خويا خبريت حميد، سلم عليه حميد، سلم عليه فوديل، سلم عليه. راه يسلم عليك طاهر بلاص حميد وجماعه كاع راه هنا bien sûr، عايب وصفصافي فوديل. ادخل ما كان les commentaires، ادخل تقصر. سفيان زايدي قالك الله يرحمه راه يسلم عليكم، خو فرحات زايدي فرحات. اسمع قول له يعطيني كش على فرحات كيفاش نتصل به. معايا فرحات، معايا فرحات. toujours معايا. انت من بعد عطيني les coordonnées باش نتصل. كان معايا في الفيسبوك ومن بعد راح لي مع الناس كيفاش راه. شاء الله. البارح قصرت معاه هكذا. ومن بعدك passer لي باش نقصر مع عندي ان شاء الله، ان شاء الله. نعم. صافي تهبط فيديو صافي. ماشي بزاف نعقب un jour. انا mois de mars ما جيتش، من مارس من كورونا ما جيتش. عندك généralement كنت بزاف les vendredis parce que c'est là tu rencontres بزاف، ومن بعد ولات même la journée très courte، ومع الكورونا هذا على بالك les déplacements réduits، تخرج من الخدمة tu es pressé d'entrer. وراك صبصابي دوكا وراك؟ راني في الحراش، نخدم في الحراش. راك تسمى راك في الحومه ماشي في الحومه. انا jamais كنت الحراش، الحراش بيرفور لي oui مليحة مليحة تاع واحد والف. وانا ما انا الحراش كيما les deux pratiquement c'est. انا كي نهبط vacances كاع الايامات تاعي كاع نعقبهم في ليتين. ما الا رحت الحراش وكاين كاش بلاصة ندور ولا mais نعقبها كاع في ليتين، كيما تعقب شهر 3 semaines كاع في ليتين. طبعا شكون عندك تما؟ ما اختك و ما باباك راه عندي حتى واحد. Non، ما عندي حتى واحد. عندي اختي في بيلكور، وحميد ماشي في ليدين. حميد على بالي كنت تاع الدار البيضاء، كنت تاع حمادي. يعطيك الصحة. اختي عندي اختي في بيلكور، هذا ما كان. ما عندي حتى واحد. كي نهبط كنت تريح عند مصطفى الكحل. الله يرحمه، باباك الله يرحمه. هبط. بابا مات الله. مات الله يرحمه. طيب. راحوا كاع لتمن راس. السلام عليكم. صحة كريم. عطينا la chance. كي نهبط نريح في عند مصطفى. شكون مصطفى؟ مصطفى ال boxeur غانم. الكحل، مصطفى الكحل. مصطفى الكحل كنا نريح في دارو. راسيس. هذاك الشهر كاع عقبته عنده. هذا ما كان ما نروح انا. كان ما كاش ليدين déjà ما نهبطش كاع. كان ما كاش ليدين لا ما نهبط، ما عندي واش نهبط على جال ليدين اللي نهبط. على بالك حنا la génération تاعنا عبد القادر، la génération تاعنا كي تقولوا بلادك بلادك les deux non pratiquement. لا voilà exactement. Nous sommes natifs des dunes. Bien sûr. Malgré les gens quitté les انا ما والله نقول لك حاجه، والله ما على بالي كاع بنت كان ماشي ليدين ما الجزائر كاع ما على باليش بها، ما نهبطش كاع. كما كان زعما ولاد حومتي وجيراني وكاع انا نهبط، على ما نهبطش كاع الجزائر. هي بلادك واش en fin de compte. Voilà، تقول زعما يا كيما بكري كانوا القبائل يروحوا لبلاد قبائل ولا السطايفيه يروحوا للسطيف ولا يا حنايا كي نهبط ليدين. شكون اللي ما يهبطش ليدين عبد القادر؟ كاع الناس. Non، je veux dire non، اني نقول لك انا personnel وكان ما كاش ليدين ما نهبطش بالك كاع. تسمى قادر ما عندكمش بلاد. ما عندناش حنا، شغل اليهود رايحين منا ومنا. Réfugié، انت réfugié في بلادك. شغل واش راك كريم؟ بصح والله دوك راني لقيت القبائل، راح ندير في كوارت عند القبائل هذاك اشنا هو اللي. انا ندير لك la résidence، ندير لك خويا. كريم. وشنو oui خويا؟ شوف journée de repos ما كاش ماكله. غلط محمد هايلك. ما ينجمش. انا ندير فلاتة باش نضرب الطمينه ثاني، مازال شي طمينه ثاني. صحتك صحتك. يسلمك. كان يستنى الماء يغلي برك ولا تاع. دير صافي. طمينه انت كريمه. كنا نقصروا في ال privé، كنا نقصروا في ال privé مقبله. انا نكره. شحال كريم حكم مقلة وياكل، طفيتها 3 سوايع وليت شحال لقيتو مازال. عباك والله اليوم نهار كامل ما كليتش كاع، رحت نجري شريت les freins، خدمت طوموبيل تاع بنتي، وغدوه كيف كيف عندي ما نجري وما كليتش حتى ال5 هكذا. كي تبدا تاكل الله يبارك تاكل تاع trois fois par. Reprenez في الليل دوك نحكمها حتى 12 هكذا. كمال كامورا يسلم عليكم خاوه. لا لا بخا كمال. محمد خليفاتي راه يسلم عليكم. قيدوره قيدوره، ادخل ادخل. يا كي يطلع قيدوره دير الموجات بالميكرو ديالو. والله والله ما عندوش l'invitation على بها، صح عنده الحق. اوروبا اليوم اوروبا قيدوره اليوم. قيدوره كاع ما طلعتوش، ما عندوش l'invitation. كريم. وين فتحتها؟ كريم. Oui طاح. JSK دخلت. Oui خويا. اليوم JSK خلات، نبداو كل واحد يكشف. ماشي كان سمعت البارح قال كانوا حيحوزوا هذا ملال ولا. واخا. خرج هذاك صحيح. bien sûr يخرج. قال لك اللي حاب يدخل 50 مليار ولا شحال 50 مليار. هذا il a développé un discours racial كاع هذاك حاجة. او جاي لا رايب رجع ايشيران او جاي ايشيران تاع فرنسا اللي كانت جاي حاكم هذه او جاي دوك نعطيك ال chèque à blanc تخرج عليا. هذو نهضروها. يا ليش oui ان شاء الله ماشي هلكو هذوك football ولا business بكري ما كان والو. ما عنده حتى علاقة ببالون كاع، ما عنده حتى علاقة كاع والو. اسمع اليوم c'est pas كاع la plupart des chairmen ما عندهم la plupart les investisseurs des businessmen bien sûr. ايه كاع البلاد. السلام عليكم خاوتي. صح النوم. السلام ورحمة الله. صح النوم قيدوره. هذا وين هو كريم تبعتك مليحة. كنت غير مول الحيط، كنت مول الحيط. ça va خاوتي لاباس؟ لاباس. الحمد لله راكم بخير. انا راح نحي ال son باش ما نقلقش خويا عبد القادر. لا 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 واني ما تقلق. لا لا خويا قيدوره وجهك خير، وجهك خير. يا فودير كتبت لك ما حبش يقرا، ما حبش يقرا، ما حبش يقرا ال commentaire تاعي. كتبت لك مدح. هاو ال parasite. اسمع يعني قصر معك قيدوره. لازم تكتب الامازيغية. امازيغيه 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 مازال ما داروها جديدة في البلاد. امازيغيه امازيغيه مازال على حد 10 باش نبداو نقروا فيها. اجا الكلمة ما عرفتش نقولها تحوس نتعلم انا هذه. عبد القادر نعرف غير باش نقول لك اسمع، نعرف غير سوس مكان قبايليه الله يرحمها ولي غير سوس مكان. سوس مكان والاخر شنو؟ ابركان. ابركان لك حل. يما كريم ميسيباح الله يذكرها على خير كانت تعيط لي ابركان. عبد القادر عبد القادر تشفى على الطاهر، تشفى على الطاهر خو كريم، تشفى عليهم تعرفوا. bien sûr كي هبطت كنت معاك يا اخي جابوا مصطفى نشفالو نهار كان يهبل عمي بالعيد الله يرحمه. الله يرحمه. كاوين phénomène بقرة جلات مازالوا علاه تبدل ولا ما تبدلش؟ مازالوا ولا يتبدل هذاك العبد. OK bye bye. راحت له carrière، راحت له carrière facile على بالك والله راحت له. هذاك واش صرا له طاهر خطره داه زازا، داه زازا. على بالي على بالي. شرا داه زازا الاذاعة، الاذاعة كي لحق تمايا شاف الفوق les caméras وكذا جاتو الرهبة. خاف حبط لتحت بدا يتقيا مور les escaliers بعد هرب الاول تمتم الكازازه في الحومه. خاف الكاميرا. ماشي سهلة، ماشي سهلة، ماشي سهلة والله بدا يتقيا واش بيه هرب له. ماشي صعيبة، ما تنجمش تجيب واحد normal ديرو في خويا كل ما يكون يضحك ولا يتغني ولا واعرة بين الكاميرا واعرة. شي كيف كيف. العمري ادخل، العمري ادخل. لازم تكون تطلع شوية audience صغيرة. لازم يبدا vidéo caméra بعد تليفون. يعطيك الصحة. لازم تفرح. احنا بكري بزاف الناس déjà اسمع، احنا بكري شفنا من الكاميرا تاع كيفاش تاع الاذاعة قد منها. شوفها تخاف قولوا شنو هذه. شوفوني كاع العالم تخاف ولا même بكري les caméras يدير قطع فوق راسو. هو يخاف. مسكين. جمال ما ندخل قال لك العمر يدخل. كريم فريتها مع سيدو. yes yes nice one. yes لازم. انا بس لي كان علي يا قال لك خلاص، قال لي oui صح غلط ما كنتش على بالك خلاص. that's it كيما نقول لك هذيك خلاص. قال لك انا ولد حومه، انا ولد حومه، mais انا ما نحبش هذو العفايس. صاري دار نداستدي تسمى كي تفاهمتوا كاع الصح. yes yes. هذه واحد يقصر normal وصاي، واحد ينحي على روحه الغمة misunderstanding. منير خليته تما وقيل remplaçاني. انا جيت نتعشى، طلع نتعشى والسر عاود يطلع هو هذاك يطلع وبدا يتوب توبه. يرقد يتبربر تما. كورونا كريم، كورونا راهي تزيد اليوم. اليوم 1286 nearly 1300. ايه 1286. انا طلعت يا اخي والله غير نشوفها هكذايا. oui ماتوا. ماتوا. ماتوا يا Contaminé 55 000 وشوية. الساعة المؤمنين. اللي ماتوا راهي 1300 nearly every day، nearly every day، قريب كل يوم. Oui. كيفاش راهم يجيروا هاد la situation تاع les décès هادو في les hôpitaux ولا كيف les capacités تاع les hôpitaux؟ Parce que la majorité؟ تقسي زهير هو يقول لك. Les hôpitaux راهم معمرين مدكسين. مقبله واحد من سوريا، انا عارف، يخدم هنايا، بروفيسور يدير les opérations تاع les vessie، قال لنا زعما هدر تما، دار فيديو بالعربيه: يا اخواتي العرب المسلمين، احذروا احذروا روحتكم، ما خاطرش السبيطار هنا راهو معمر وما راناش نديروا les opérations n'importe واحد، المطارح ما كاش. قال لهم غير les urgents urgents اللي نديروا له عمليه، sinon قال لهم الاخرين ما كان والو. على حسب de résultat، le nombre de décès، de contaminés، vont recourir à des hôpitaux mobiles. Oui، باينة باينه. هم اليوم داروا، شكون قال لي، قال جمال نعمان، قال لك اليوم داروا سبيطار تاع 11000، 11000 تاع كورونا. انا اليوم جاري هنايا، هاو جاري في الحيط، كبير هو مسكين، كان عنده داروا له اسمه remplacement تاع la hanche، الرجلين تاعو، عندها 4 سنين ولا يقعد في الدار، سما مريض مريض. واش صرا له؟ عنده واحد كان السمانه اللي فاتت جات l'ambulance داوه سبيطار، هذوك حكمته كورونا، اليوم صباح مات. مرتو جات مقبله، لقيتها هنا قدام باب تبكي، تقصر مع المراة، غادتني، ايريشيه من ايرلوند، تبكي تبكي، قالت لي حبكم. إيه انا كنت نهبلو، هو يسيبورتي مانشستر وانا ارسنال، ومرتو تسيبورتي ارسنال، نظلوا نهبلوه. هيا دوكا مسكين اليوم صباح تقيبس، قالت لي ما على باليش واش راح ندير، قالت لي ما نقدرش، 57 سنة زواج. قاعدة غير تبكي. قلت لها مسكينه واش تحقي، واش يخصك، راني هنا كيما العاده، نقطع لك الحشيش، نقضي لك، ما تخافيش. قالت لي صحيت صحيت يا وليدي. كبيره، فاهم، كبيرة مسكينه. كبيره. احنا الحمد لله كريم، احنا هنا الحمد لله الجزائر، الله الحمد لله الساعه. خلاص يعني maîtrisable عندنا عبد القادر. احنا رانا الحمد لله، الله très bien. الحمد لله، غالقين علينا، ما خليتوناش نجو. اليوم 200، اليوم 200 وشي حاجه، ماشي حاجه. Non كريم، انا والله راني معاهم تاع هذه يغرقوا الناس، يقول لك حبينا، والله راني معاهم. علاش؟ في الجزائر ما كاش بزاف الموتى الحمد لله. كي يغرقوا l'aéroport، الناس تقول لك فتحوا الجوامع، انا نغلق كلش، نغلق الجامع، l'aéroport، كل السوق، نغلق كل حاجة باش تبقى. لا لا، بصح اسمح لي عبد القادر، والله الجوامع ils sont sévères، ils sont sévères، والله العظيم. انا نصلون، ils sont كاين. عليكم. OK، انا personnellement ما نفتح والو، ما نفتح والو، ما نفتح ni جامع ni سوق ni وندير بروسيات وبالقزول الا حبيت. ما كاش السوق، ما كاش، نحاول السوق. واعر يا خويا هنايا. السوق انا كل حاجه، انايا نقول لك، انا دوك انا ما عنديش ال pouvoir ولا يمين، لو كان جا عندي ال pouvoir. انت ما عندكش رحمه، ما عندكش قلب، انت قاتل. صلي في الدار، صلي في الدار. انا هنا ما نروح الجامع. انا هنا ولا ما نروح الجامع، ما نروحش ولا ما نروح ni الجمعة ni والو، ما نروح. ماشي كيف كيف، ماشي كيف كيف، تما حنا هنا ماشي كيف كيف، non. Même هنايا organisé، قالوا لي، قال لك l'espace والدنيا وكاع، بصح تتميفي، تخاف تخاف، والله تخاف. تما واعر عندكم يا صاحبي. هنا كي حبسوا العراس، حبسوا les stades. عراس voilà. ومنا هذه احنا l'origine تاع la اسمه la pandémie ولات croissante في الجزائر، c'était العراس طاهر. العراس exactement. كريم. Oui. حابين نكوريجي برك واحد l'information. فتحوا une morgue temporaire في لندن ترفد 1300 بنادم تاع les bodies، les corps، c'est une morgue. لي موتو. لي موتو، 1300 بنادم غير في لندن. ترفد c'est des moyens de guerre. شغل. اسمع اسمع، لهادو ما انا je vois pas، انا je me demande كيفاش الناس حتى يقولوا لك انت باللي العرس تجي الحكومة تحبس لك ولا. Normalement هاد الحوايج لازم تكون فاهم شوية وتحبس وحدك، علاش حتى تجيك الحكومة تقول لك حبس العرس؟ وانت هنا دوكا شوف، هنا كانوا زعما. La mort كي واحد كيموت 30 عبد يروح، هذا ما كان. دوكا جاب لي ربي راهم نقصوا لها. انا عندها 4 ايام رحت كي نمشي بالكلب، كان الطريق كان اسمها الجبانه هنا قدامي، عقبت هكذايا لقيت même pas 10 عباد واقفين. جاب لي ربي ينقصوا، راهم ينقصوا. في الجبانه راهي خمسة هنا، لا لا، خمسة ولا سته. كريم وقيلا جاب لي ربي 10 هكذا، كانت 30 مع الاول. 30. Ah oui. دركا راهم نقصوا، surtout كي راهي دركا رانا نستناو شي. Normalement الميت والحفار، هذا ما كان، ما ندير فوق زوج، ما نديرش انا. الميت. عبد القادر، نحكي لكم، عبد القادر، نحكي لكم une blague هنايا، une blague عن واحد جاري هنا، الله يبارك، يدو بالا بالا، تعرف شنو بالا؟ يكون عنده moto وباللحيه، كل ما يقبضوه barrage واش تخدم؟ يقول محفر القبور. هاي روح روح خويا، روح روح روح، سمحنا، روح روح، يخافوا منه. والله العظيم صح. ولا غير اسمع، تخاف ولا غير تخاف كي تشوف انت هذوك واش راه يصراو لنايا في الجزائر. كلهم الحمد لله، شحال راهم يموتوا في الجزائر؟ خمسة ستة في النهار. خمسة، أربعة، ثلاثة، زوج، ça dépend. يعطيك الصحة، تسمى غير قول والو، لا بالك accident de voiture راهم يموتوا اكثر. عندنا يبقى قدر. بصح les accidents de voiture راهي كارثه، ويقول لك الخطر les accidents de voiture في الجزائر راهي كارثه. شوف شوف، انا كي هبطت حالت، والله العظيم commissaire، البوليسيه، la van تاعهم قدامهم والناس نعقب في ال passage clouté، الناس ما يحبسولكش passage clouté والبوليسي قدامك، كيفاش تحوس ما يصراوش les accidents؟ البوليسيه ماشي مهم. ها خطره ضربني. عندنا سيدي كاطا. Sorry، كمل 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 الاختر، ماشي اختار. شفت caserne تاع بلفور؟ Caserne تاع بلفور خي كي passage clouté هذاك، تحبط باش تحبط الجاردين هذيك، تحبط l'arrêt راكم. انا حبست سوا سوا كيما رحت من هنايا، جيت على الحمامة تاع بلفور، caserne على الحيط، كنت انا والمراة، قلت لها نمشي نحبطوا الحراش باش نقضي، كان راس العام تاعنا الهجره، قلت نجي فيها سردو كدا نقضي منا براكه. لحقنا تما، حبست passage clouté، سنيت، انا جيت نقطع، لحقت في النص، عقب عليا واحد Passat، انا بته يحبس والعسكري داخل قريطه هذيك على الباب يخزر فيه، ضربني ب rétroviseur للظهر، قريب قتلني. جيت غير نعيط، والعسكري هذا قال لي: خويا انت حبيت تموت؟ قلت له passage clouté، كيفاش ما يحبش هذا؟ انا عندي عقلية تاع حنا، شفتو هنايا يحبس 50 متر ما قبل ما يلحق لعندك، 50 متر يحبس، ضربني ولا rétroviseur كسر لي ظهري. كيفاش انت تحوس والبروسيات ما انا شفت واحد نحاولوا procès policier، كنا في هذاك نحالو ال permis، صاحبو قالوا استنى دوك نجي، راح جاب له ال permis ديالو، قالوا نعرفوا. شنو نختار خويا؟ Facteur. شوف صافي. Facteur humain هو qui est l'origine de 80% des accidents de circulation en Algérie. حنا en Algérie عطينا le chiffre de 4000 décès في العام، en moyenne de 11 à 12 في النهار. C'est l'hécatombe. ما يوصلوش، ماشي غير. واحد 3 ans ça طهر درت فيها، لحقنا حتى قريب 15 décès par jour، كل نهار تسمع. 15 décès par jour، اكثر من كورونا 3 fois. 3 fois كورونا، 4 fois كاع. اليوم في الجزائر ما هبطت تحت la barre de 5، y avait لحقنا. كيفاش تحوس انت ما يصراوش القتيلات؟ ما كاش. كاينه منها هذيك l'engin explosif اللي قتل اربعة البارح. في تبسه، في تبسه، في تبسه. Le parc automobile تاع شنو هي 70% راه في ال nord، وهذاك les accidents كان واحد. كان بزاف. فضيلة ماتوا خمسة مساكن. بزاف. Déjà الطرق ماشي vraiment ملاح، تلقى حجرات، تلقى بزاف حوايج اللي ينجموا يديروا يخرجوا الناس منا، ما كاش طرق. اه بعد واحد العام الكيران، c'était quelque chose vraiment ما تصورش في البال كاع. كل نهار نسمعوا بلي car دار accident، كل ما نوضوا الصباح نلقاو. وما ينحوش، ما ينحولهمش ال permis اللي يديروا les fautes بزاف في الجزائر. ها ال permis، ها ال permis، شو ال permis عبد القادر، ها ال permis. هذاك هو. كي يدير accident الشوفير يموت. Rare وين الشوفير في ال car. في زونه. Parce que ال car، ال volume تاع ال car وزيد l'accident généralement في ال car من قدام. تاكل طمينه. اه. You have to eat. فهمتي؟ قلت لك chose incroyable كي رانا داروا comme décès comme décès الدزاير. وعلاه؟ parce que علاه بكري كان SNTP يروح لعنابه، تاع عنابه هو اللي يدخل Alger بال car واحد اخر. C'est la même boîte، la même entreprise وكاع. عند ال privé يروح هو ويولي هو، يغلبوا نعاس. Par contre au-delà de 8 heures direct. هي ما كاش، ما كون كاين زعما la loi كيما نقولوا هنايا، كاين des lois، un chauffeur تاع البيس ولا يخدم اي 8 سوايع، ما يخدمش فوق 8 سوايع. والشوفور ثاني la compagnie على بالها وين راح exactement، واش من بلاصة راح. الا زعما راح long trajet لازم يرقد، لازم يرقد، يديروه exactement في اوتيل ولا حوايج، l'essentiel يرقد. ما كاش هذه. Parce que عندهم كارطه spéciale les chauffeurs هذوما، كارطه وين يحبس شغل فيها الساعه، شغل دويره هكذا، الساعة ويماركي وين حبس، لازم يتيكيها واش محبس، service station يحبس فيه. Pointé pointé. Contrôlé contrôlé. وكي حب من كيحبسوا la police، لو كان ما يبوانتيهاش راحت عليه. ما راهش بالياطاش ولا يا parce que راهم ناس. Système ولا système واحد اخر يا كريم، système كلشي électronique عندهم، الموشار. GPS، GPS يجيبك. يعطيك الصحه. بصح هنايا هنا la plupart اللي يديروا les accidents عباك شكون؟ اللي يجوا من la Pologne، من الروس، من لاتفيا، هذوك اللي تلقاه يسوق صافي عنده بزاف هو يسوق باش يلحق، وتلقاه يشرب ويسوق. هذيك ترى واحد imagine طوموبيل تحته ورايح بهم على بالوش، خابط مقلع الفودكا، والله العظيم طوموبيل لاصقه من القدام، هو عالي ما شافاش، مكركر فيها وناس تصوني طي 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 طي، والله لا خبر له حتى la police لحقوا لعنده. الناس اللي كانوا في الطريق عيطوا la police، جاو باش حبسوه. ماشي خطره ماشي زوج، يخرج سيد كبير خابط مقلع. Surtout هاد الشوافره la plupart تلقاه واحد وحدانيين الشوافره. ايه، يرقد تما في la cabine. كما قال لك 6 ايام 7 ايام هو برا، شغل وحدانيين، يشربوا ثاني يشربوا. شراب، surtout الرواسه، الرواسه يشربوا ما على بالك الفودكا. Les Est-européens en général يشربوا واه. هو انه تصبح يشرب فودكا، ما فيش قهوة ولا لا تاي، فودكا. على هذيك اللي يصراو، بصح يعاقبوهم هنا big time، يعاقبوهم تاع الصح. دخل الحبس. اه، دخل الحبس اه. دخل الحبس. تدخل الحبس، تولي شغلك شغل more or less attempted murder. اه، تقيس واحد طوموبيل انت شارب، ايه راحت عليك. في الجزائر حنا على بالك اللي كيما الدراهم يروحوا لهم بزاف على هادو، ما كاش procès ات، ولا عندك procès ينجموا ينحوه لك. هادو ما تصرالكش في les pays développés. والله تكون واش تكون يديروك procès ولا غير تخلصوا، والله وتكون يا اخي هنايا البرنس اخي يحكموها speeding، عطاو speeding ticket ويخلصوا. واش تبانو جون براسكوت. جون براسكوت. خارج من numéro تاعنا، numéro 10 جاكوار، هما يديروا تماك les réunions تاعهم، وين ساكن دوكا بوريس جونسون، جميع premier ministre يكون تما numéro 10. Downing Street. راني فاهم غير طاهر ما فوتي. OK. تماك اللي يديروا les réunions تاعهم، وتعرف غير السيجار داك شنو يضربوا فيها، الويسكي يضربوا فيها. خرج في الليل، فتحوا له، كان la police يعيشوا تما، فتحوا له الباب، راح يبان واحد 200 متر هكذايا motard موراه، حبسوا، كان شارب. قال له انا جون بريد، ما يهمنيش، قال له تنفس وشارب، داوه. هذا صباح في ال journal، حوزوه من الخدمه، خلاص مشي برا برا. حنا في الجزائر واسمو يوطرون تحبس له وليدو، يجي يضرب بالسقله وتنحي له ال permis. كيفاش تحوس نتايا؟ يفيكتيك، يرميك الصحراء ولا يفيكتيك جدك كات بحر. الله حاجة كريم. تحبس بال feu rouge يصونيو عليك، يسبوك كاع. اسمع، هي في les pays développés كل ما تكون نتايا طالع، عندك معرفة ويعرفوك الناس، تماك وين القانون يجي عليك اكثر من واحد، parce que على بالك كي تكون ministre ولا prince ولا تحب تلعبها ولا كيما يقولوا، يقدروا يحطوك في ال journal. Mais كي تكون انت nobody ينجم policier ما يسامحلكش على الشراب، jamais يسامح لك. Des choses صغار. هذيك غير نساء. Des choses صغار تنجم تسلك من عند policier سبته ولا، بصح كي تكون معروف ما تسلكش. بقى هذا وين جاتني dépêche كريم، وين جاتني dépêche دوك في الخبارات، قال لك l'Algérie peut fabriquer تاع الفيروس كورونا، اللقاح تقدر تخدمه. طيب هذا وين جاني. اه oui باش. والله العظيم والله ministre la santé، والله ministre la santé، والله ministre la santé. اسمع، انا شفت واحد هذاك مهبول، واحد مهبول قال لهم نخدم الدواء وداروه في التلفزيون وداروا معاه interview يهضروا معاه. هذه البلاد هذه يرحم بابا، واحد يقول لهم انايا شفت روحي نهار زدت، اسمه هذاك بوكوطاوة بوناطيرو. هذاك قال لهم انا شفت روحي وال malheur كان قالها في قهوة OK، قالها في la chaîne télévision هو باين بلي c'est malade. Mais نتايا واحد malade كيما هذايا جيبو في التلفزيون يهضر. كلون واحد جابوا مراة هذيك خطره في الشهر وقرا في النهار، جبت لهم الشمه، قالت لهم دير الشمه في نيفك، شوية تاع الشمه هذيك شفتها يرحم بابك. كي تعطس لو كي تعطس باللي عندك كورونا يجيبوها في التلفزيون بهدلوا فينا. كريم هي مهبوله معليش، بصح يجيبوها في هذا ال directeur تاع التلفزيون هذا اللي جاي يدخل واحد النهار. شوف والله العظيم شفت بلي الجزائر والله العظيم داروا واحد l'émission على 3 تاع الصباح OK، تاع دراري صغار كما نقولوا حديقة الساحرة ولا whatever. يرحم بابك انت دراري صغار راهم يشوفوا في التلفزيون على 3 تاع الصباح، 3 تاع الصباح يديروا انت émission تاع دراري صغار تيما l'âge تاع 8 وهبط. خاطر الجزائر ما كاش اللي كان des fois ما يرقدوش قادر. بصح شكون يخلي ولادو يرحم بابك اللي حتى 3 تاع الصباح يشوفوا التلفزيون؟ كاين والله غير كاين. خلينا من نهضروا على حاجة la logique فهمني normal. تخليش ولادك نتايا هذا باين اللي يخدم في التلفزيون دار كاسيطه وراح يرقد ولا راح يشوف la chaîne واحد كاش فيلم واحد اخر، c'est possible parce que ما ديرش انت non التلفزيون تاعنا والله العظيم غير ما انا علاش نشوف تاع المروك تاع تونس ولا ما نشوفش كاع تاع. فكرتني في المروك تاع الجزائر. يا درا فضيل عجبك الماتش؟ فضيل عجبك الماتش؟ شكون والله ما شفتو ما شفتوش عبد القادر تاع الهوند. تاع الهوند. هذاك تاع فكرني في الماتش تاع l'Algérie la France les Jeux méditerranéens ماركا بطروني بطروني لا فكرني في هذيك ربحوا 23 non 24 23 non. شنو l'entraîneur تاعهم كيشوف l'entraîneur تاعهم ولا يصفق؟ نحى ماشي غير شعره، نحى الجلد تاع راسو. عباك c'est politique. كون ربحونا تزاقات، كون ربحونا تزاقات politique ياكلونا. وين لعبوا؟ في مصر، في coupe du monde تاع مصر، coupe du monde في مصر. مع المروك faut pas واحد يدخلها politique راهم. احنا في الجزائر هنا بدي راهي politique في الجزائر احنا هنا. بصح faut pas واحد ما راهم خاوتنا واش بيك نتايا. لا non pas dit ça، انا pas dit ça mais بصح لا على بالي يعني نقول لك faut pas واحد يدخل الحماس تاع ال football. OK عيط يفرح bien sûr mais il faut pas، il faut jamais واحد ينحي هذه باللي المراركه راهم خاوتنا. فالمراكه الليبيين المصريين. انا على بالي شوف déjà la preuve قال لك الدواء اللي راح نجيبوه تاع الكورونا راح نتقاسموا مع التوانسة خوتنا. ما سمعتش بها هذه؟ ما سمعتش بها. على بالي راح الجزائر راح يخدموا الدواء تاع الاخر، يخدموا الدواء تاع باش لا يقسموا، جابوا الدواء تاع كورونا راح يقسموا مع التوانسة. شاتو التوانسة وتوانسه علاش ما يجيبوش واحد تاعهم حتى يسلموا. شوف كي هما كي المروك ما عندهمش باش يخلصوا الفلاحة، عندهم فلاحة وال tourisme. واش عندهم؟ هذا واش عندهم؟ هي normalement الدواء هذايا يمدوه باطل parce que كيما حاجة contagieuse هذه راح العالم كاع يستفاد منها كي يكونوا الناس كاع ماشي مرض parce que انت ما تداويش المروك يدخلوا لك للجزائر، ما تداويش تونس يدخلوا لك لتونس. تما ال vaccin c'est gratuit. Vaccin c'est gratuit تما عندكم. كلش باطل باطل باطل. انتم تخلصوا. حنا ال test ب 800,000 ال test تاع النيف هذاك. يرحم بابك يرحم بابك. كيفاش درتو انايا تمتم باطل رحت صباح غدوه عطاو لي résultat. هذوما الدراهم اللي داوهم غير كبر مع الشعب. والبارح البارح درت تشكه تاع la grippe تاع ال flu. اول مرة بصح راهي دارت لي الحمى شوية، راني شوية سخون والبارح ما رقدتش ديما. انا درت انت بالك la première fois اللي درتها كريم. درتها عندها واحد 13 سنة هكذاك، ما مش كاع درتها. ودوكا بعثوا لي كي يلحق قريب نلحق 50، ما بقاليش بزاف، شهرين ولا. تاع la grippe. Flu. بعثوا لي قالوا لي ارواح فوق 50 سنة الفوق باطل. على بالك شحال تسوى هنايا؟ 250 الف حنا على grippe باش نقول لك 250 mille وما كانش. شوف، تحب تروح عند الطبيب تاعك يديرها لك، تحب تروح عند الطبيب يديرها لك. الا ما راحتش كيما راني شوية retard، normalement octobre novembre ديرها. ايبا رحت هنا غير la pharmacie، روح n'importe pharmacie تقول اعطيني la grippe، يقول لك ارواح، يفرح كي شوية. والله انا 250. بعثوا لي même برية لا ندير تشكا تاع يا ربي واسمهم واحد، واسم نسيت يا كريم واسم الاخر. ماشي Flujav؟ لا، درت Flujav وزادت الفرميه. شو برية قالت لي واحد التشكا تاع يا ربي تعمل، والله ما على بالي نسيت. تاع قربت شوف 50 حتى 65 كلش باطل. باطل. بعثوا لي قال لك ارواح. احنا باطل، احنا يمصوك، احنا يمصوك. هذه والله العظيم كان c'est grave. هذه التشكا، انا باش ندير التشكا normalement هما يعيطوا لك باطل، parce que علاش؟ هذه تفيد كاع l'Algérie، هذه ماشي غير parce que انا عندي المرض، انت دير تشكا من على باليش كيفاش. هذا شحال عندك ما درتش vaccin؟ دير عندي واحد même pas شهر درتو، جا Flujav تاع ال flu. تاع la grippe. ماشي la grippe، non، ماشي la grippe. واش متشكا؟ الاخر هذاك تيتانوس وما يشبه ذلك. لا، ما درتوش هذاك، ما درتوش. ما كل 10 سنين نديرو عندنا واحد tous les 10. اه، تقدر ديرها كل 10 سنين. لا، على 10 بالك درتو على 10 سنين. يعني نقول لك هاد اللي sûrement بالك درتو. انا ندير بزاف تشك، انا اللي عيطوني ندير تشك، ما نسيتش كاع واش. انا درت هذه، عطاك درت هذه تيتانوس خطره. قاسني الكلب تاعي بسنة تاعو، عندها قال لك كان في عمره 3 سنين هكذاك، مادام مش كاع درتها. هذا قادر توجع ثاني. تاع كورونا ما درتش، تاع كورونا ما درتوش. مازال ما درتوش. انا مازال اللي بداو بالشيوخ قبل ومن بعدك ب l'âge واللي لي تسمى نقولوا لي تقدروا يتقيسوا تمتم، زعما les fragiles كيما عندي سيدي دوكا راهو 62. diabétique، cancer، هذو كاع اللي عندهم المرض تاع اللي عندهم امراض تحكم من الكورونا بالخف وينجموا فايتك، كما يقول لك تحكمك تموت. هذوك هما يبداو الاولين، ماشي هما الاولين، sorry، من الاولين les docteurs، les infirmières، واللي يخدموا برا، اللي يخدموا اللي لازم يخرجوا برا، هذوك هما الاولين. زهير دارها، زهير دارها، زهير داروا له. دارها زهير. اللي يخدموا في السبيطار لازم، اللي حبوا، ماشي par force. Corps médical. انا والله يا كريم هذه ما هذه تاع اللي يحبوا، هذه اللي غابت لي شويه. انا عندي normalement تخدم في السبيطار ديرها، ما عنديش. انا normalement تخدم في السبيطار ولازم ديرها، je vois pas داك. ها même واحد normal، واحد normal يحب يروح كيما انا نحب ن demander la sécurité sociale، نقول لهم حبيت نديرها، يعطوني vaccin نروح نديرو. ما مانيش vieux، مانيش نخدم في l'hôpital، نقول لهم حبيت ندير vaccin، يعطوك vaccin تاعك. حنا ما non، فوديل، حنا نهض هما كاع مع الاول، تجيب les étapes، شغل الاولين من بعد deuxième، troisième. لي ما على باليش الا قلت لك انا في السبيطار، هي normalement تخدم في السبيطار normalement يديروها لك exigé، لازم ديرها. انا عندي يا واش نخمم انايا، ما ديرهاش ما تدخلش للسبيطار. انا عندي normal corps médical c'est obligé. ايه، parce que قال لي واش قال لي الاخر زهير، قال لي ماشي obligé، تحب ديرها، تحب ما ديرهاش. ايه، ماشي obligé، ماشي obligé. ايه، هي normal، انا نشوفها normalement obligé. حاجة انا حاجة ما عرفتهاش، انا normalement تخدم في السبيطار راك على حتى واحد، على كل حال ما يقدروش يسيفوا عليك. Non، je veux dire ماشي يسيفوا عليك ديرها، يعطوك شغل ما ديرهاش ما تجيش للسبيطار تخدم. انا واش نشوف. ما يقدروش. ايه، على بالي، mais normalement هذه شوف، اسمح لي كريم، كمال، دوكا كريم دوكا يقول لك زعما يا les voyages يا عادو راح تخرج la loi جديده، سمعتها مانيش sûr، باش تروح ت voyager لازم OK لازم تكون عندك. علاش يديروها les voyages؟ وما يديروهاش. انا عندي السبيطارات les docteurs و les infirmiers وكاع هادومايا plus important باش يديروها على واحد les voyages. لا لا ولا كيف كيف. Ryanair واقيلا Ryanair بعد vaccine if you don't do vaccine you can't fly. Les grosses usines, les grandes usines هنايا par exemple Renault ولا بوجو ولا دوكا اللي ما يديرش ال vaccin ما يدخلش يخدم. Voilà, thank you. هذه واش حبيت نقول لك. اسمع تاع الطيارة compagnie Ryanair، تعرفوها Ryanair؟ Oui. هما اللي الاولين صوتاو، قال لك احنا اللي ما يديرهاش ما يطلعش الطيارة تاعنا. و easyJet ال orange هذوك. هادو c'est espagnol les voitures les Ryanair و easyJet. easyJet non ماشي espagnol، easyJet واحد grec هو اللي حلها، بصح دوك باعها ما باش Ryanair espagnol. Stelios ولا Stelios. Stelios. يا Stelios يا تاع فرنسا الله يعلم. بصح دوكا يقول لك دير vaccin، بصح كيفاش بال vaccin بال carnet؟ يعني لازم تروح ديرها، ما ديرهاش ما تركبش. هي normalement نشريها بمليون هنا وصاي ندفع مليون نشريها، انا ندير vaccin مليون نشريها. كيفاش تشريها؟ فهمني عاود شي. حنا نشرو في الجزائر نشرو في مليون، ما دوش كاع vaccin هنا كاع يشروها. كيفاش؟ وطلع voyager نشروها normal. تاع سبوتنيك. صح ولا كنت مريض طاهر، اسمحوا لي سامي، ولا كنت مريض تاع دي الناس. لا دير test، non test نديرو. تقول تشريها. لا لا خلينا من ال vaccin، نقول لك test، نديرو test، ندير test الاولى ولا درت ال vaccin وخرجت ماشي positif، روح à pied ولا حبيت ندخل في وسط الغاشي. Non كيما عرض كيما قال كي normalement la conscience تاعك ما تخليكش نتايا تشري positif نقولوا ومن بعد تطلع في الطيارة انت تولي ماشي بنادم اللي يدير هاد الحوايج parce que يعطيك الصحة تقتل الناس. يعطيك الصحة déjà في الدين ماشي مليح ليك exact. ما في الدين ولا ماشي فيك نام في la conscience تاعك يا ابن عمي راح تقتل الناس. حق ال vaccin الجزائر زاكاك la fin janvier تاع سبوتنيك هذاك تاع الروس. لحقت لهم النفطه تاع تايوان، تاع تايوان. قال لك سينيو مع الرواسة تاع سبوتنيك هذاك la marque سبوتنيك. تعرف l'Algérie كل غدوه يبدل لك ال sujet، غدوه مع la Chine، ما تعرفهمش كاع الجزائر كاع، والله ما تعرفهم كاع. Les Anglais قال لك نبداو بشعبنا بينا حنا، انا كريم عبد القادر ومن بعد نجوا لكم. انا نديرها انا ولا انا غير عيطوا لي نعطي لهم يدينا واش ندير bien sûr ندير. انت عاش الله يبارك خويا كادي، راك في الفايدة، مازال شباب. يا قادر صحيح خويا عندك على بالو كادر كي تهضر يحس بيا. تسمع مالك قلت لك انتم عندكم كورونا spécial. هكا لا spécial، حنا speedy شغل TGV لحقوا عندكم تمتم rapide oui صح. حنا non لا بالك حنا بالك صح، حنا ما تحبوش بالك. نعطيكم معلومة خويا طاهر، هم بالك كادر وكريم على بالهم. هضر ال premier ministre قال باللي رانا نستناو 200,000 حتى 250 morts يموتوا. علاش؟ خاطر ما عندها قبل ما يغلقوا. انا ما سمعتهاش هذه sorry. دقيقة انا خاطيني الكذب لا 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 البوليس وما كذبت عليهم. قلت ما سمعتهاش ما قلتلكش تكذب. لا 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 على بالي ما قلتلكش اسمع دقيقة ما سمعتهاش. قال لك باللي راح يقدروا يموتونا حتى 200 250 الف. علاش؟ يعرفوا هما كما نقولوا حنايا les statistiques janvier و février و mars الحالة تكون باردة والفيروس هدايا يزيد مع الريح والبرد وكذا exactement يزيد يقوى. donc رانا عايشينها، راه minimum راهي 800 في النهار، هذه minimum. بصح مع الاول اليوم راهي مليون 100 صار 100 286 قريب. مع اسمع مع الاول هذوك الاخرين les docteurs وكاع قالوا باللي تسمى ماشي، قالوا باللي بالك السخانه تنحي، ومن بعد عرفوا باللي قال لك ما السخانه ما والو ما تنحيش، هاد ال flu ماشي تاع كيما اللي تربط. ودوكا يا ما على بالش الا سمعتوا عندها 3 jours ولا 2 jours، هاو جا another flu جا من البريزيل. لا من استراليا ماشي من البريزيل، اللي جا من استراليا. دقيقة صباح سمعتها تاع البريزيل يا كريم. كيفاش سمحوا لي انا ما نحبش برك او جا من بريزيل او جا من واسمو او جا ياك باش يتشرب لي واحد. جابوا باتمان exactement باش يجوز من بلاد لبلاد لازم تكون عندك. Une certificat تاع يعطيها لك طبيب باللي نتايا ما راكش positif 72 heures تاع سما ت prouver بها باللي انت راك négatif. Donc كيفاش راهو يجي هذايا؟ انا déjà يقول لك السيد هذاك حط مليون وخلص وعطاو له ال négatif. Ça se peut, des choses كيما هادو les fuites يفوتو, non. ولا كاين. لا مانيش انا juste قلتها لك تسمى واش خممت. كاع واحد هنا déjà the first person affected لقاوه هذاك اللي جا من البرازيل، ودوكايا عم حبسوا كاع South America ما يدخلوش لهنايا غير lorry, business lorry تاع الخدمة وتاع خبيرة وتاع البرتغال ثاني حبسوا الطيارات ما يجوش من البرتغال وهذايا. حنا راهم داروا ال vaccin، اسمع. الحمد لله قادر. ال vaccin déjà هنايا راهم يديروا 200 mille par jour. ايه. So 200 mille par jour من الافريل. قال لك بوريس هذايا، قال لك راح نديروا 30 مليون، نلحقوا 30 مليون، قسما نلحقوا juillet نكونوا درنا 70، كملوهم كاع، قال لك. هم دوكا اللي هم يوفروا les stades اللي يلعبوا فيهم تاع ال football. كيما نقولوا توتنهام، ليفربول، وكاين بزاف ثاني اللي قالوا لهم الا تحبوا تيتيليزو ستاد ديالنا لل vaccin، قال لهم قولوا لنا، we are ready باش كاينين. حب نسقسيكم، انا شو كورونا هذه يا درا محرز واش يقولوا عليه تما الشمايت كوارديولا هذاك، شنو يقولوا عليه؟ يقولوا والو، راه فرحان السيد. انتم قول والله. والله رانا ملاح يا خويا، رانا نلعبوا، رانا ايه، انا نخرج. ما ينجمش يحضر. ما لا. ماشي الماتش الاخراني يلعب. واش لعب؟ خرجوا بالعاني الشماته، بالعاني داروا في الوسط باش يخرجوا يشوفوا ما يدوش يخرجوا. هو على بال ما يحبش العرب باش انتم تهضروا عليه في les réseaux sociaux باش تطلع به. احنا القبائل ماشي العرب، يحب القبائل. ما دخلنيش في هذيك الباب. قصر. مالك شحال اللي حاب يقول العرب العرب، علاش تكره العرب؟ علاش انت على بالك بلي قبالي تهضر على العرب raciste؟ Non ماشي. العرب هما اللي قتلوا خشنا زاق هذاك. كيما شكون؟ كيما حنا شي الله يرحمه كريم. شيخنا زاق ولا؟ كريم حناشي الله يرحمه، حناشي الله يرحمه، حناشي واحد journaliste قال له ما تقوليش انت régionalisme، قال له انت régionalisme ماشي انايا، قال له شنو nationaliste انايا، قال له ما تكذبش عليا، قال له انت régionaliste، انا nationaliste، قال لي بيرمي في الواد مسكين. يا ودي كي راك تهضر في ال sport، راهم هضروا على هذاك البارح، قال لي زهير ما شفتش الهداف انا هذاك واسمو le président تاع JSK. ملال. قال لك، قال لهم اعطوني 50 مليار تاعي واش درت. Normalement يدوه الحراش، حطوه مع سلال. ما جابش 50 مليون، قاعد يكتب يكتب. اي normalement يدوه، يعطيك الصحة، ماشي اللي يجي. لا، اليوم هضر ايريشان، اليوم هضر ايريشان عايش في فرنسا، قال دوك نجي نهبط للجزائر نحوز ملال، نعطيه الشيك تاعو à blanc يروح عليا. هذا نهضر. شويه. ما نعطيلوش تاع 50 مليار، واش درت؟ ماشي الشيك، لا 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 لا، الشيك ماشي الشيك مع كم انا. لا، هما يشوفوا لك، هما ماشي راح يهضروا برك، هو يشوف دراهم شحال يسواو وشو هو كل اذا ما عنده حتى ورقة ولا. كادير، هذا الانسان هذا جا les joueurs الملاح كاع باعهم، ياك باعهم وجاب الدراري صغار، فهمت؟ هم خسروا في تيزي وزو الماتش الاخراني 2-1. Donc الشعب على بالو باللي كيفاش كل عام تبدل l'équipe كيما كان يدير حناش. شحال عنده فيها؟ شحال عنده؟ 3 سنين، اخر 3 سنين. وما وعلى بالك بدل دار والو. مالك بدل واحد quatre entraîneurs ولا خمسه، اربعه. ثلاثه، تونسي، بوزيدي، بوزيدي. وزاد جاب واحد، كارثه، deux entraîneurs في ماتش واحد. وحناشي واش كان؟ ما كانش entraîneur حناشي ولا كان؟ واش كان؟ Joueur même pas président. اه OK، على بالي كان entraîneur. لا لا، كان joueur زمان ومن بعد شدها président. كان نشفالو كي كان يلعب. وهذا كي كان يلعب. هذا عبد القادر. اه. وعندها. شكون هذا؟ وعنده. طلع لي شوف غير كرافاطه ديالو. بن شيخ. دقيقه، ماشي هذا، دقيقه، ماشي بن شيخ. انا بن شيخ. يعرفوا واقيلا كادير يشفالو، دقيقه. بن شيخ نكرهو اكثر من الشيطان. اي هاولي. هذا شحال نكرهو يا ابن عمي. سمعت انت كاش ما شفت انت يا اسمع هنايا؟ نعطيكم nouvelle، عبد القادر، عبد القادر، نعطيك nouvelle مالك، نعطيك nouvelle ثاني. Oui. هذاك الاستديو اللي يديروا فيه، لا الاستديو اللي يديروا فيه تاع بن الشيخ 20 مليون في الشهر باش نقول لك حاجة. هذيك تاع بن الشيخ. لا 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 لا، انا دخلت له، نعرف انسان يخدم تما معاه، ما نقولش اسمه، صاحبي، ما كاش منها. قول والله ما كاش. Bon انا بعيد، انا في وهران، انا قالوا لي ب 20 مليون. لا دوك ندير عليك live طاهر وعنده خاطر هذا. ما نقول لك حاجة، ما شكيتش واحد يدير خلاص publicité ديالو الاخر ولا في ديالو. Anyway انا بن شيخ ما يعجبنيش، ما نحبوش تاع الصح، ما نحبوش يهدر normalement، ما يخدمش هذاك تماك، ما يعرف والو، football ما يعرف والو، ما يعرف والو. فضيح هذا كان طمينا او يستنى فيا. كان joueur OK، كان un grand joueur، بصح الهضرة ما يعرف والو، ماشي مربي لا والو. لا طمينا. Non صح، ماشي مربي. شوف انت كيفاش يهضروا في beIN Sport، وشوف كيفاش يهضروا. ماشي كيف كيف. انت رحم باباك بن شيخ يهدر مع هذاك واسمه chef d'orchestre اللي ديريجهم. انا كي يهدر بن شيخ نتقلق، نحب نموت. ما تقطعنيش راني نهضر، ويقول لك انا لعبت شوية football. انت تلعب يهدر، هو يهدر على محرز اللي لعب مع 70,000 spectateurs يشوف فيه. هو وين لعب بن شيخ؟ لعب في بولوغ، كيلعب مع كيلعب cafouillage بن شيخ. وين لعب بن شيخ؟ Les stades انا لعبت فيهم. بن شيخ كيلعب عند مولوديه، jamais لعب غير مولوديه. كريم حبيت نسقسيك، كريم حبيت نسقسيك، هذيك السلسلة اللي في رقبتك شحال في عمرها هي عندك؟ مش فاهم من زمان. سنين عندها دوكا. شفالها؟ شفتها؟ نهار تلاقينا والله العظيم عندها واحد شحال، واحد 15 ans. وشنو هذه؟ وشنو؟ 17 من نهار مات بابا. سلسلة الله يرحمه. 2003 نهار مات بابا الله يرحمه. الله يرحمه. ما نحيتهاش كاع jamais. راهي تزيد في السومه. والله كيفاش شريتها في 2003 دوكا ماشي كيف كيف. جمال facteur عطى لي سومه وزنها. هيا غدوه ان شاء الله ليلة سعيدة. سلامه طار خويا، الله تهلا خويا، سلامه، تهلا، ربي يحفظك. ما حيتهاش 2003، ملي شريتها من 2003 هي عندي، jamais نحيتها. غير كي نروح للبحر كي نبرونزي نحيها. علاش؟ كنت تحرقت كورونا في الجزائر باش ما تبقاش بلاصة في رقبتك وتزيد تحرق نسيتها خطره حرقتني ولا الصونا. Parce que انت دير هذاك ال bronzage الرخيص تاع 1 pound اللي تيبوه يبيعوه في Lidl. الزيت وال vinaigre والخل. انا الليدل ما نعرفوش، راك تحكي على روحك. كندير هذاك الغالي. يا قادر انا jamais شريت حاجة من Lidl ولا اسمه هذاك Aldi ولا تسمى هنا راك بيعت روحك. قبيلة كنت في Lidl بيعت روحك، حبست لي الطوسطه، شريت الطوسطه وشريت الفرماج من تما. انا شوف حياتي كاع غير Tesco. بكري كنت Waitrose، كي زادوا السومه وليت Tesco، غير Tesco. Oui بين Tesco Waitrose راهي big difference man. Yes تغلب بزاف، طلعوا بزاف دراهم. بكري كنت نخدم تما، بكري في التسعينات 50,000 تشري ماكله تاع سمانه، كي تكون دوكا 500,000 ما تكفيكش. كي تكون وحدك ولا تشري من Waitrose. انا عندي الاسبوع عندي ولادي ما تقول لهم يونطريني، غير يجي ياكل يروح ياكل يخرج. كرهتهم، نقول لي كرهتهم، كملوا لي كاع. شوف كل يوم قدره، ويزيد في الليل يتليفونو تاكواي. ياكل المقرط هذاك، بقى المقرط بالتمر. زدت اليوم زدت طيبت. ايه شفتك من قبيلة قلت له التمر. كل ما يخلص نطيب. رحت شريت الاخر الغرس عند هذاك وليد la radio اسمه رضا، يعطيك الصحة. عند رضا شريت الغرس والسميت تماك، وكل ما يخلص ياكلوه المقروط، يا كاع ياكلوه في الدار. يحبوا المقروط، ياكلوه. ندير له مقروط اللوز. Daddy, when you gonna cook for us ماكروت؟ يحبوا ياكلوا المقروط هذا، المحاجب، surtout المحاجب. ياكلوا المحاجب هايلين، شكون ما ياكلوش؟ واعرين الخدمة، واعرين. محاجب شغل wraps اليوم هما شغل. كانت واحد جزيريه. كان واحد الجزائرية تجيب لي في رمضان المحاجب وتجيب لي كل حاجة يا مالك مديت له سفنج فوضيل، مديت غادر السفنج نهار درتو هذاك النهار، حطوا له رده. واش يقول لك؟ قال لي مدام لا قد تعود تجيب لنا هذا كل عام، تبدل تولي قبيليه. قالت لي نبدل nationalité تولي ايمازيغن، قالت لي يعني. خلاص. عجبكم جا مليح. او جا مربى. اسمع. زدت انا فتحت، انا فتحت تاعي. انت تعرف كش واحد ودرت الداخل تجي حاجة واحد باطل. قلت لها confiture marmelade. تجي نعطيك حاجة باطل. انا درت له، انا deuxième درت لهم اسمه ناتيلا. انا الشيكولا ما نواسيهاش. شهيتو. نحب المار. والاخرين كلتهم بالعسل. مارمارة تاع تشينا بصح اللي فيها القشور هذا. كريم هذا العام ولا الشهرين اللي فاتوا، الماكلة اللي ما كانش ياكلها في 10 سنين ولا 20 سنة كلاها كاع في الشهرين هذو، ما شاء الله عليك. ماشي ملي كي مرت اخي ما كنتش ناكل 3 سمانات، ما كلت والو، وليت كي القط. هذا واش حبيت نقول، دارهم كاع كريم. وليت كي القط، ما تشوف نهار من الكورونا شفت روحي في المرايا دخت، شفت واحد الفيديوهات قلت انا هذاك هو. صح. لحية تحط في بعضايا غير الماء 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 وكاشيات. لو كان نلقى ماشينه ترحيت تبعث لي direct. انا نحب نطيب في الدار، ندير موسيقى في الكوزينة، نحب نطيب. بقرا جاتايا thermos complet نعقب جد دمه. ايه. كملت بريق انا، يعني كملت واحد. انا هذا ال deuxième، هذا ال second one. مليح مليح. انا ندير لاتاي تاع القرنفل، عادي يعجبني لاتاي تاع القرنفل. دير تاع الكمون. ها. دير له سكر. لا لا، ندير له شوية عسل. انا حبست عند حبست السكر دوكا خلاص، ندير صح ولا عسل؟ عسل صح. لا لا لا. عسل. لا، ماشي عسل تاع الصح، non non. جماعة طمينا، هذيك طمينا راحت ليك طمينا. c'est bon الصح كيما اللي واسمو هذاك كريم بالان هذا. منوكا منوكا honey. هو العسل يدير واقيلا 45 pound يدير هكذا. او كاين différent بالنيميروات بالنيميروات. راه في يدير واحد ال 45 pound. بال numéro هذيك صح. كاين بال numéro، كاين تاع 100 plus، كاين حتى 700، حتى ال 1000 ها. انا مربي نحل هنايا كريم، ما نسحقش نشري، مربي نحل شغل بقرة. تروح. اسمع، انا كي شفت الجزائري يحبوا عتيوس. بالك راك مربي الذبان. الماتش تاع البيار كادر راهي تشكا تشكا. اه. راهم trois بصح تشكا تشكا. trois. انا نحب روني يربح، نحب روني مع هيجنز. روني هاي كان ثاني ever watch روني اوسوليفان. روني اوسوليفان كاع نحبوه اوسوليفان. شوفي ما تيما. dernière fois كادير خسر اوسوليفان مع هذاك ال jeune صغير. بي بي سي. او هذاك هو ال meilleur، ترامب، جو ترامب هو راه number 1 دوكا، ما حكمته الكورونا على بها ما دارش هذا، ما لعبش هذا ال tournoi هذه. نعم اه قبلك ديف مشانو يبغى. يورو سبور 1. وين راه؟ سكاي سبور؟ Non، يورو سبور 1. اه يورو سبور. تعال الشرف ديريه المرة فاتت بلعت، قالت لك we don't have يورو سبور، قاعدين بينا ولا سكاي قاعد ما عنديش يورو سبور، دير دير. عندك بالعربية انت ولا بالجريكيه؟ بالجريكيه يعني. انا راه عندك ستايلوس. Because you don't have it maybe because it's Greek channels. Oui، لا، جون هيجنز. En live راه اوسيليفان en live مع هيجنز. طلعوا خسر. ماشي 4 3. انا le meilleur joueur تاعي اللي نحبو دائما روني سوليفان، my favorite. اوسيليفان. تاع كاع يحبوه، the best. لا، نمتو هذيك الخطرة، اقسم بالله. هو c'est le meilleur اللي يحكم ال cue. كيف ضربك ب gauche ب droite في الوسط تحت رجلو. It's good، it's good. فن فن او قريب دخلت. فن فن جون هيجنز صح، كبر جون هيجنز. كبير. شفتو كبر بزاف، ما عباك الاخر روني يونطريني، mais he looks after himself، يونطريني، ما ياكلش n'importe حاجه، mais هيجنز شغل انايا يقعد ياكل بغرير. المقروط. بركوكس مالها ياكل بركوكس. شكون هذا Scottish، اسمع من سكوتلاند ياكل دواره haggis. دواره هي haggis. تاع الماكلة تاعهم. الدواره هذه. الدواره تاع ماشي الدواره تاع ال pig تاع الحلوف. لا كان يديروها بالبقري، يديروها ال lamb بقري. non mais شنو هي l'origine الحلوف. وعندهم ثاني هذاك black pudding، الدم تاع الحلوف يخلطوه بالشحمه و barley تاع الصح. oh shit ما شحال كرهوا هذا ويغليوه بعد يقطعوا طرونشات. شغل الكاشير تاع الكاشير black pudding شحال نكرهوا الدم هذاك ما تقدرش. Oui كي بصح حنا ثاني هما يشوفونا ناكلوا الغرنوق، ناكلوا الكبده، ناكلوا الطمينه، ناكلوا البركوكس. هذوك هنا يسموه black pudding. حنا ثاني ناكلوا كل حاجة. حنا boudin blanc boudin noir. شنو الله بلاش. كيما انتم شو ضروري يوصل في شعرو وكذا. كيما انتم كريم ديروا الموزاكا بكريك هنا. يا موساكا كان ستيفادو كلافتيكو كان تاع موزاكا هي اللي هايلة. موساكا بالخضره وال viande hachée و la crème باش نعمل مع البيت. نديرها في الدار نديرها. هي شنو الخدمة ديالها؟ لازم تقليهم كاع حبه بحبه الخدمة. البطاطا l'aubergine القرعة والطوماطي والبصل ثاني تلقمهم كاع étage ب étage. و béchamel. béchamel بصح ما يديروها différent، عباك يزيدوا لها البيض. انا ما نحبهاش بالقرعة. ça dépend من القرعة، كان des fois تفتح في القرعة هذيك المرة ياك. لا ندير، انا ما نديرش القرعة، ندير غير l'aubergine والبطاطا. ساعات تجي نحب نزيد لها بطاطا حلوة instead of other potatoes. You can. انا كي قلت لي باللي soupe d'oignon دير لها التفاح. ما نحبهاش انا soupe d'oignon. meilleure انا نموت عليها كنقول. ما قلتلكش soupe كريم، ما قلتلكش soupe d'oignon دير لها التفاح، قلت لك انا ناكل carrot apple carrot. اسمح لي، يسمى American soup يديروها les Américains بزاف. apple carrot سيها وتشوف. نحي skin تاع ال carotte يا نحيها مليح ودير لها مع الاخر شوية cinnamon. مليحة نسيها وطيبهم soupe. رانا نشوفوا طيبهم soupe يا طيبها في soupe. او يواسي كادي تاع تخبات له الكحله هذيك. est-ce que راني كيف معاكم. حيتيري دوكا جون هيجنز. شكون حيتيري؟ جون هيجنز. لا سوليفان ماشي هيك. لا روني راح يتيري. انا دوكا حيتيري مازال نشوف. كيف هذاك راك معانا تيرا عندكم. انا مازال ها ودوكا وليت تشوف وحده راح يتيري دوك. فاضي راك معايا. او تيرا، احنا عندي تيرا. احنا تيرا يا لندن او قاعد او يلعب جهة الحدود او بعيد عليا. راح يتيري دركا. شوف كيفاش اوه خباها. لا حنا خباها قاعد حنا دوكا هيجنز اللي راح يتيري. ايه دركا تما راك avancé عليا. اسمع واش من هيجنز ياك سوليفان. هيجنز كبر هيجنز no. ها وليد no كاين اليكس هيجنز مات هذاك مات Irish. هذا يا Scottish، هذا جون هيجنز. اليكس جون هيجنز. اليكس هيجنز مات. Listen mate, you're right. ها كم يرانوك هنا. No الاخر مات بال cancer تاع la gorge مات. على بالي. اليكس هيجنز هذاك في اخته، هذاك مع ستيف ديفيس، جيمي وايت، دينيس تايلور. لا هذو ما هذا جون هيجنز Scottish هذايا. هذه live ماشي live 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 live. هم يلعبوا The Masters. هادو كانوا يلعبوها غير قدامي هنايا في الالكسندرا بالاس، دوكا يلعبوا كاع في ميتن كينز. روح تشوفي لي عباك هذه نهار لعبت شحال كبيرة. واش impossible ندخل وحده ومن بعد بديت نوالف. هيجنز خلاص وكبر يو كان معاه. واش تاكل كاوكاو؟ قول لي عليه Scottish ديك هي ستيفن هندري. اسمه ستيفن هندري. ستيفن هندري صاحبه. من سي بن هندري حبس non؟ حبس راه commentateur، راه pundit يهدر. شوف له. يلعب. السلام عليكم. عبد الكريم الو. راح هرب. هرب. شكون هذاك اللي طلع؟ شكون اللي طلع؟ باطمه جديدة. باطمه جديدة. شكون باطمه قديمة؟ باطمه قديمة réfugié. non باطمه جديدة. عبد الكريم شكون في la cage trois؟ cage trois. الانترنت تاعو عيانه. لا وين الانترنت عيان؟ راك bloqué، راك bloqué عبد الكريم. اسمع سمعنا نعيط لكم وانتم ما والو. ما سمعنا والله ما سمعنا خويا. كانت الباب مغلوق. عبد الكريم خويا نلقى غير، اسمع نلقى غير story في الفيسبوك نشوفكم بصح نراطيكم. Oui والله لازم حسن يبعث لك الاخر. كيفاش طلع دوكا؟ فيسبوك. J'ai insisté، عاودت insisté برك ميسنجر، لقيت ال groupe عاودت عيطت ماسنجر. ياس ça va عبد الكريم صح على بالك. شريت ticket. هو انا موالف، اسمع عندي معرفة موالف نجيبو باطل. بي سمعت موالف نجيبو باطل. انا نشوفو نص وجهك. مرحبا بك. واسمك عبد الكريم؟ انا نشوف normal famille. شفالو يدحوم. شكون هذا واسمو؟ داود. داود داود جديدة. oui داود في la cage trois. صحيح والله. non ما شفيتلوش هذا داود. دار les moustaches قادر، انا نشفالو بلا les moustaches. كان جوج صحابي داود، شكون فيهم؟ هذا عبد الكريم. انت تعرف خير الدين واقيل؟ عارف خير الدين. ها تعرف عبد الملك؟ مالك وخير الدين. مالك انت اخو مالك c'est vrai. واحد 67 واحد كبير عليه. انا اللي 67 ومن بعد لي كاين واحد في فرنسا عثمان هو الكبير. ما لقيت معايا انت. ها؟ ما لقيت معايا. شكون انت؟ واسمه راح لي هذه واش راني نستنى والله. فضيل بن منصور. على بالك les visages تشفى، mais des fois les noms خلاص. واش احنا انا تعرفني. تعرف بصح تقول لي واسمك نقول لك لا. طاليس قاعد بين طاليس. Oui exactement. Oui وهذاك عايبه عبد القادر عايبه وفضيل بن منصور cage 29 وعايبه في la cage 26. انا نسكنو في فيلا. واش بيك انت cage في فيلا عندك في la cave. واش تروح؟ واش راكم؟ الحمد لله لاباس ربي يهنيك. لاباس الحمد لله. وانت وراك انا نسكن في عين بنيان. الله يبارك. les deux نروحوا لها خطره. عين بنيان الفوق ولا لتحت؟ ها؟ طرف السمانه صح. عين بنيان الفوق ولا لتحت؟ جهة واسمو غاب قبيلة. جهة الغابة. من الفوق وين تشفال و château تاع بومدين. تما. زيدي لاتاي. You want tea؟ تما. عندي des. انا هاكي before finish. كريم شو راك تشرب في الطاس كريم؟ طاس من الطاس للطاس. كريم دوك يخلص. اسمع كريم فانا سرقوا لك basket تاع قلت لهم هذه خطره، قلت لهم انا عاقب منا. اي ماشي في رمضان ياك 2012 هكذاك 2013 رمضان يا اخي رمضان ليلة القدر. واش ذاك القدر يا واش سرقوا انا عقبت سرقوا لي training في الجامع. انا عقبت ليه كنت حابط. اسمع اللي دالك ال basket والله غتحلت عليها ليلة القدر. والله ليلة القدر صح. أما كيفاش قدر يا قدر؟ حبط لابس بيض، كان عندي rendez-vous مع واحد و training orthopédique، كان عندي pied plat ما نقدرش نلبس training normal. انا رحت الجامع كنت نصلي واسمو العيشة شوية التراويح هذا تاعك ما كانتش مليحة. دخلت هكذا نصلي قعدت سوا على الباب والصندوق تاع الصباط مورايا وانا لاصق فيه. قامت صلاة deuxième ركعة deuxième حسيت واحد عقب عليا وما حبيتش ندور، ما حبيتش ندور. كان موراك تريني. ايه من بعدك اسمع، من بعد كي كملت السلام عليكم السلام عليكم درت هكذايا خزنت قلت واه ما كاش. وكانوا اللي قدامي كانوا صحاب فوقه وشوية مسا maison، ولاد عاشور، حمد الروجي، بعد زندر تاع الساك. قلت لهم انتم اسمع اللي دانا training يطيح بها، خلينا حنا باباكم ما تقعدوش بينا. كيفاش طلعت؟ انت عم باك بالبليغه. ايه بالبليغه rendez-vous واحد بالبليغه واحد جاب لي وليد عاشور، راح جاب لي بليغة هذوك شيكولا هذوك باينة مارقاك فاهم، حبط بيض ومن بعدك جيت عاقب وليت على سقسيت هذوك العجايز على الباب، قالت لي وليدي تاوك واحد العجوزة بدات ان شاء الله يعطيك cancer. قلت لها حبسي حبسي ما تدعيش، راح تصرفت صدقت عليها. عيطت للدار قبل ما نلحق قلت لهم ما بعثوا لي claquettes هذه كيما لا من الفوق. قالت لي واش اختي تصدقها؟ قالت لي تصدقها claquettes؟ قلت لها لا لا، قلت لها نصدقها لا روحي اختي. قلت لها داو لي training. يما كريزاوني العجوز عمي كان ناكل baskets. نعم. وكي لحقت قدام القهوة كريمو لكحل تاع première خو مصطفى قاعد في الكرسي شافني عطاني direct. واش يقول لي؟ قال لي واش كريم خدموك؟ قلت له كيفاه؟ قلت له على بالك. قال لي هذا وين قابت عليا ب training بيضاء دوك قلت له. قال لي وين حطيتها؟ قلت له حطيتها مورايا في الصندوق هذاك تاع الصباط. قال لي انت مريض. قال لي انا صاحبي كان يصلي دارها بين رجليه اعطاوه petit pot. قال لي عطاوه petit pot من اللور. قال لي من اللور عطاوه petit pot. بقيت نضحك قلت له لا ضحكتني. وعقبت على عبد الكريم ومالك. عقبت قاعد نخمم كيفاش هذا السيد يسرق في رمضان. نخمم قلت بالك ما عندوش. بعد قال لي عبد الكريم قال لي واش ما تهضرش معانا؟ قلت له لا مخي راه بعيد عباك تبحرت كاع كيفاش داو لي training. بصح هذاك ابتلاء باش واحد يقول لا ما سبيت ما كي اسمع كي هبط la dernière fois انايا تبحر لي ال portefeuille تاعي فيه واقيلا 200,000 ولا 220,000 هكذايا تاع الجزائر واحد 200,000 تاع الجزائر. non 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 تاع هنايا واحد ولا شاف عندي كانت عندي واقيلا كارطه تاع البنكه فيها وفيها اسمي تليفونالي شاف اسمي في الفيسبوك جابهم لك ما شاء الله. لا غير جابهم لي لا غير جابهم لي. كاين ناس منها كاين bien sûr bien sûr non ساعات ولا غير شفت بالفور كي تجي رايح la clinique هذاك اللي يخدم بلاي ستيشن قدام جيزي ولا كي تطلع بالفور comme la clinique. انا شايفه في الطلعة كاين جيزي ولا واش كاين الله droite كي تجي رايح هو جاي الاخر يخدم بلاي ستيشن نجيب عليه game نجيب oui. راح تما ديت ولاد اختي باش نخدم لهم نزيد pirater لهم هذاك بلاي ستيشن باش يلعبوا فيه ال game تاع الجزائر. ولا غير طاحت لي الجلدة غير هاك فيها يا ربي واحد 4 ملايين وشي تاع الجزائر. وانا طلعت ال fourgon قعدت اسمع وعلى تقول زعما تاع الجزائر واه ايه تاع الجزائر فهموا زعما 4 ملايين ماشي تاع هنا 4 ملايين تاع هنا تاع واش حبيت نقول لك كريا في الجزائر ما قدرتش نقول لك 4 ملايين تاع الجزائر 5 étoiles. الاخرى وقال لك 200,000 اسمع قال لك الاخر 200,000 تاع الانجليز 210 يا ça va انا درت مالكية كيف قاتله كيف يا واش ندير انا قعدت عقبه طفله والله ما شاء الله طفله صغيرة محتاجه sac منا. قالت لي خويا قالت لي شوف انا فتحت الباب باش نقعد هي قالت لي خويا طاح لك مش طاح لك من جيبك خسرت فيها ال permis تاع الانجليز تاع الجزائر كواغطي طراف كاين ولاد عباك باللي فشلت كي قعدت في ال fourgon ولا غير فشلت. même هنايا صرات لينا même صرات لي même هنايا same thing ولا واحد الطفلة ثاني طاحت لي هنايا بعثت لي تصويره تاع ال portefeuille في الفيسبوك وعيطت لي وتلاقيت بها وعطات لي صراو لي deux fois هنايا في الانجليز والطفل هذا ال jeune هذايا مازالني في contact معاه في الجزائر. لا كاين ناس ملاح خو ما شاء الله كاين oh bien sûr non je veux dire قلت لك صرات لي هنايا وصرات لي لهيه تما vice versa. بصح تحير شوف imagine اللي طيح لك في الارض يرجعوها لك واللي تكون في جيبك يسرقوها لك من جيبك. ايه بصح هذوك السراقين وهذوك ولاد الحلال كما يقولوا ماشي كيف كيف. ماشي كيف. ثاني des fois عباك des fois طلع يا حليل. لا ربي خلق، شوف ربي خلق الابيض الاصفر الكحل. مليح الدنيا. وكاين المربي، كاين المربي وكاين اللي ماشي مربي، وكاين اللي يدير فيه الخير وكاين اللي ما يديرش فيه الخير. صح. هذه هاك شوف، هذا في بيت الله سرقني، والاخر في الطريق عطات لي دراهم في الطريق، في طريق طوال كانت capable ترفدهم تكمل مسكين. surtout كاين surtout في الجزائر كي واحد يديهم تفهم يغلبوا الشيطان بالخاف. اذا كان مسكين يخلص 3 ملايين ولا 4 ملايين في الشهر مسكين ويلقاهم تفهم. ماشي كاين اللي ما عندوش، كاين اللي ما عندوش. تفهم ولا غير تفهم. انا كي طاحوا لي في الجزائر قلت بحلال اللي يديهم ان شاء الله ربي يكون حلال عليه. ولا نهار رحت لي تريني قاعد غير جوج تصرفت صدقت عليهم هذوك اللي كانوا مساكين يطلبوا تماك ولا ما تقدرش. معليش ماذا تكالميت؟ تزعف على l'action ماشي على السرقة، تسمى تزعف. ماشي لي ومن داها لي دخل جامع، داها لي دخل جامع مورايا. parce que la plupart انايا ولا الناس كيما انايا كيجيو طالعين للانجليز ولا لفرنسا ولا يا حوايجهم كاع يمدوهم لصحابهم لخاوتهم، ما تطلعش بهم. انا كي تطلع بليغة ولا معليش، بصح هذاك الوقت كي تعود تحق ال training تاعك. شفتي كيما قال لك كريم هو عنده pied plat. انا ما لازم لي orthopédique. يعطيك الصحة. نعم انت هذوك اللي ايه كاينين اللي عندي يسحقها تشريهم عندك تشريهم في Boots واقيلا. لا كاين special shop، même كاين لا في Sports Direct تروح لل section تاع orthopedic section. شفتهم انا في Boots يشروهم هذوك اللي يخدموا في الكوزينة اللي يمشوا على رجلهم بزاف. لان هذوك عندهم des shoes، la plateforme تاع ال shoes ماشي كيما ماشي مختلفة. لا شوف روح Sports Direct ولا JJB's هذوما تاع الحوان تاع sport عندهم من section وحدها يقول لك orthopedic training. OK هذيك ما كنتش عارف. كريم راكم في الانجليز، راكم كاع في الانجليز. غير فوضيله في فرنسا، والاخر هذايا مخبي هذا راه في غدوه يبداو على 6 في فرنسا. اشو يبداو على 6 اشو confinement على 6 غدوه يغلقوا. حنا مازال ما قالولناش normalement هاد السمانه الجاية غدوه على حساب. ماشي يغلقوا كريم، la plupart الحوايج راهم غير تاكوهم كاع مغلوقين. لا it's gonna be proper lockdown، ما يغلقوا confinement direct. واش يزيدوا يغلقوا؟ في الليل ولا يغلقوا؟ يغلقوا لك ما تنفش منا، بعد ما تنفش منا بعد تموت تنفش غير فمك. هذا ما كان مغلقين كل حاجة. واش ولا غير les choses nécessaires. مزيك هذا انا فاتحين هذا ال live. ايوا مزيانه فاتحين ال live. رانا سويسيت. وراك تقول انت راك تاكل، لازم تاكل قاعد بعد ساعة ما تاكل والو. les انا ما نحوش التلفزيون برك، هذا ما كان ما نحوش التلفزيون راحت علينا. تعود تخلص باش تطلع live. Normalement chargé. ولا غير جاية خلاص. ان شاء الله يفرونا بهذا هذايا ويهنونا ان شاء الله. انا والله غاني فرحان. الجزائر اسمها اللي حبطت راهي نقصت طريبيا. الجزائر ما طلعتش ولا هنا حنا ما فاتش 10 النهار. لا ما فاتش، لحقت هذو الايامات اللي فاتوا. شحال لحقت 20، لحقت 20. راك تهضر على 20 راهم يموتوا غير بالعيا يجروا. راهي اليوم هنايا اسمع، اليوم هنا 1286 اليوم. موتى راهي بزاف يا خو، واش فيك انت؟ بزاف، لا بزاف صح. وليت تقاسو والله نخاف ما نخرجش كاع انايا، ما نخرجش يا ربي الحانوت ونندم. ولا infectés راهم شحال قيل 54000 وشي، غير نقول 55. هاي ça va نقصت شوية les infectés، ما في 60000. واعرة. راهي 48 les infectés، 48 682 واللي ماتوا 1248. الا 48 انا عملت 86. الى واحد يقدر والله ما يخرجش كاع ريح غير في الدار الا يقدر. شنو ال numéro الكبير؟ انا عندي غدوه نخرج يا اخو، غدوه لازم نخرج. اللي ماتوا وعلاش لازم كارم؟ Chaque 24 غدوه عندي نروح نجيب la motile طونوبيل تاع بنتي ونزيد نخدم لها السيخونه، راح يعمر pomper لها الروادي، راح تقب وحده انا حالها. من تعمر الريح قبل هذاك نحى هذاك المسمار تفشت الروضة دوكا تمشي بالك الصغيرة. وليدك ما يسوقش، وليدك يسوق ولا ما يسوقش؟ كاع يسوقوا، عنده 6 سنين ملي جوز ال permis في زوج. الصغيرة اللي غير كيما جابته عنده حتى 3 4 ولا 3. انا ولادي يسوقوا ثاني على هذيك اللي ما ناس المعرفة. انا في لازم نسوق. هذه السمانه هذه داتها غير في البيس، كرهت روحها، قالت لي دوكا راني عرفت الطوموبيل ها واللي مسقمت لها الفرانات وزدت صبغت لها هذوك les tambours هذوك. C'est bon. عندي وليدي انا هو اللي قلقني شويه. انا راح نشوف صاحبي، انا نشوف صاحبي ويروح مع وليد حسين، مع وليد سيدي علي، يضل مع وليد سيدي علي. اه OK، mais بصح non ما يروحش. الحق الحق، انا وليدي ما كان صحابو يروح معاهم في التليفون FaceTime. ايه عندك الحق، normalement هكذاك، بصح انايا ما يدخل عندي هذه الصالون، هذه ال chambre هذه تاعي، وكي يكون في الكوزينة ما يدورش في الكوزينه. ال chambre هو يروح، كي يروح direct ال chambre ديالو. إيه. عندك ما تخليش يدور قدامك، هاوليك نسيبي. ما تخليش يدور كاع معايا، ما يدورش معايا كاع. المراة تاعي chaque 2 jours دير ال test parce que تقري في المسيد ثاني، chaque 2 jours تروح دير ال test. test غير قدام. بنتو راحت لدبي، نسيبي راحت لدبي، بنتو جابت لهم كورونا. هم دوكا كاع محبسين في الدار، prisonniers، راهم prisonniers في la maison. Non، les jeunes هادوما الصغار ما يخموش ال risque كيما واحد. وزيد نسيبي الاخر الكبير كاع يسعل الدم. ولادو هو كاع عندهم كورونا، جابوا له ولادو. يا خو هي هاوليك ال problème، كي تحكم في واحد في الدار وما تحكمهم كاع. ايه، دوك malgré عندك ولادك صغار، يجيبوا لك وليدك صغير هو ما يتحكموش. صح، يجيبها لك. يجيبها لك، انت رحت فيها تقيبست. تعشوا. انا قلت لك هاو اليوم جاري اليوم صباح مات، ها هنا الحيط في الحيط بيناتنا، مات صباح. الله اكبر. مات في الدار كريم. بيطار. سفيان، he died in hospital ولا لا؟ بيتر مات في السبيطار. شحال في عمره؟ كبير، I think how old. باش نشوف انا شحال بقى لي. انت مازال لك واحد 20 jours بعد الشهر، بعد الشهر. انا جاب لي I think 80 something. انا فايت 80، فايت 80. انا قلت لمرتي دفنوني غير هنا في وايت شابل. علاش وايت شابل؟ اروح هنا يا سيدي، كاين هنا. Anywhere هنايا حبيت انا، قلت لهم دفنوني هنا. كاينه واسمها في ميل هيل، كاينه ميل هيل هنايا، كاينه واحدة فيها تمطر، وكاينه Garden of Peace في الفورد Garden of Peace. كاين وحده في الفورد خلاص. هذيك فيها حديقه. هذيك تخير كادير، south، east، east. هنا عندنا في ما عندك في ما عندك. سيت كاب. يا قادر، وين يسكن الملك هذيك تاع الطلالبه، ما تروحش تماك عيانه. غير اللي يدفنوني مع les réfugiés، واش ندير بهم؟ Voilà، اروح روح Garden of Peace، عباك. هنا يدفنوك. فيها الشلال يا ما عندك وين كريم يدفنوك بالدار على البرد البرد، احنا بالصندوق بالصندوق. نحب انا بالصندوق باش ما تدخلونيش قرلوات. عباك déjà شوف كي يدفنوك تما، ولا واحد دفنا صاحبي تما عنده 3 سنين، اسمها Garden of Peace. هذيك Garden of Peace، Garden of الحساب والعقاب. ولا شوف، اقسم بالله غير تدخل داخل هايلة، تقول لا غير نقول يا اخويا دوك نتمنى نموت هنا، معليش، هايلة اللي نقول فيها الماء، فيها الواد، فيها الشلال، كاين وين تصلي الوضوء. كريم، شفتو في العاليه؟ دي معاك كيزان. شفتو في العاليه؟ اللي تدخل تلعب قدام الشلال تاع الماء. العاليه. في العالية كي تفوت وين دفنوا المجاهدين و les présidents كدا، غير تفوتها first left à gauche، الاولى à gauche، زيد شوية على la gauche تاعك تشوف les Anglais، تشوفها هكذا. ماشي les Anglais، les Français هذوك اللي ماتوا. Les Anglais، non، les Anglais. اللي عندهم كاع la croix، اصحاب la croix. بال gazon خادمينها très bien. انا كنت نحب غير هذيك ال section اللي مخدومة مليحه، اللي باقي ما كانش. كنت نحب نروح الجبانات ونشوف هذا وشحال مات، شكون مات، شحال في عمره. كانت في الحومه كنا نروحوا سيدي الطيب، كنا ندو البخسيس من تم. انا مرة طحت على قبر، رجلي مازالها توجع دوكا، عباك هذيك تاع وجه العساس. كنا عبا كان الباكور تماك، الباكور في السيدي. مشي. كاع الخضرات حنا ميتين بالشر هما يديروهم للموتى. تفهمهم نتايا ماشي تزاير والله العظيم غير تخمم تقول تزايري معوجة. حنايا ما كاش كاع الباكور والبخسيس هذه مشيمشه وهما يديروهم للموتى، ويزيد يقول لك ما تديش تاع الموتى ما ياكلوش انت تزيد ما تديش. ايه ما والله غير تخمم انت الجزائر تقول هذه متحير فيهم والله غير تحير. اسمع هذيك هي اللي يقول لك هو التمرة اشتاقها وكيما تعلقوا له على الرجول. هكذا ويزيد يديروا عساس يقول لك ما تديش الباكور تاع الموتى. هذيك علاش قلت لك انا كي في الليل الناس كاع ينوضوا ياكلوا يشربوا فاهم يقصروا يعاودوا يرقدوا normal الصباح من قبل ما يجوهم الزيارة. تموت باش تاكل البخسيس ما تجي تموت يولي انا نشفى هذيك المراة هذيك اللي كانت في ال school في المدرسة تاع البنات زمان، خالتي سخرية ربي يرحمها، كانت تما الشراقي ربي يرحمها هذيك اللي نعرف. ولا الجبانه ما قلتلناش يا خويا ما على بالناش. لا لا اسمع كنا نروحوا انا ومحروج راشد نشاد الله يرحمه، كنا نروحوا ندو البخسيس كما كان والو ولا رحنا العليا غير تاع البايلك تاع حتى واحد بلاستيك القرع واش كاين تاع البايلك اختار قلت لهم لا عيب ما ديوش حبي. ايه كانوا بصح اسمع كانوا في oui sorry خالد قلت له دوكا تروح العالية ولا تلقى غير الشكاير القرع تاع بلاستيك الخبز يابس عباك شغل ممنوع المقبرات يروحوا يسرقوا الرخام. حنا في البلاد ممنوع كما قال كادير ديك الخطرة كي تدخل له ساندي هذيك la rue هذيك كيفاش يعيطوا لها الطويلة كانت الله يبارك في كاع خضراء هذيك في بروسات مع اللي داروا تريبولي لا هذيك مع اللي داروا نحاو ترام. شوف دنيا صفراء يا اخو. هذيك لوساندي كان راح الطريق خلاص non عبد الكريم كاش ما ريبوها الجهة اللي منها تاع لوساندي على الطريق اللي من ذوك les bâtiments قدامو en face اسمها لافاش بارو تريبولي. اسمع في هذه خطره شفنا فيديو اللي ساكنين تما plafond طاح deuxième troisième كذا وبداو يشكيو ويعيطوا بيت صابون تاع لوساندي Alger قديمة Alger ولكن تدخل Chamonix كاع علاش بيك بصح هادو طاحوا كاع هما زوقوهم من برا بصح الداخل راشيين. ايه في الحومه كانت الخضرة بزاف على برا صبغوهم خلاص. الحومه كانت كيما جات sa maison هذه كاع كانت تشينا مول باطمه كانت كاع كانت كاع الخضرة هذيك كاع الخضرة كاع كانت علاش كنا نسموها مندارين طمارس كانت كنا déjà كي كانت فيلا اسمع كريم اسمهم هذوك دار الفيلا قبل ما يديروا l'autoroute من تحت جهة la voie دار كاكا كاكا ايه كاكا هذوك كريم سرقت لهم كاع الكلاب ديالهم سرقت لهم كاع الكلاب. شكون اللي شاف هذا البارح؟ المروكي تاع المروك هذا تاع المروك هذا هو بدا يندم مازال دقيقة حتى وحنا داروا عليهم ربحوا حتى مع من يلعبوا الجزائر مع من يلعبوا الجزائر دوكا مع ايسلند يلعبوا الجزائر دوكا ايسلند وقتها tomorrow وقتها وين 8:30 تاع الليل غدوه. وين وين 8:30 تاعنا يلعبوا في l'Égypte coupe du monde championnat du monde 8:30 تاعنا. وشنو هذا ال hand ولا ال basket؟ 7:30 ولا 8:30 والله ما بالك 7:30 تاعنا. حنا عندنا كاع قصار وين يلعبوا basket. جماعة نشوف هذاك الماتش ان شاء الله. عبد الكريم عاش من شافك خويا ما اسمع ما تغيبش علينا صوتي من ذاك انا دائما شاعلين. سلم على خوك مالك سلم على خوك مالك سلم على مالك. مساك بالخير حماديك الله في روحكم. سلامه حماديك خويا عبد الكريم سلامه صحيح. انا اسمي كيما خوك قول له مالك. نوا عليه وراهم الاخرين جماعة وراهم الاخرين سكيفاو راح يصلوا الصورة ما حكاش groupe واحد اخر. قال لك راح نصلوا ما ولاوش راح يصلوا التراويح. التراويح وصلاة العيد. وتاع رمضان اللي ما صلاهمش تاع رمضان العام اللي فات. عندنا عند رشيد وبالك. ما كاش وماهوش داير، ماهوش داير رشيد. واش كريم؟ ماهوش داير. واش مقبله؟ c'est bon. كنت انا رقدت داتني. اسمع نخرجوا نروحوا privé. هيا عيط لنا. نعيط لكم انا اللي كنا فيهم قبيلة. كيما حبيت انت ولا كادير. وانت انت مالك. عيط انت. Yeah.